يا رب جايين نستمتع بحضورك. خد وقت كده واحنا داخلين محضره نحن حضوره الغير عادي. يا رب ما أحلى حضورك يا رب. داود قال كده ما أحلى مساكنك يا رب. نعم يا رب نعم. كل قلبي يا ربك قلبي ولحمي يهتف لإله الحي. يا رب ما أحلى حضورك. خد وقت كده قدام الرب وإحنا جي نرفع قلوبنا في هذا الاجتماع. جي نقدم عبادة مليانة حب، عبادة مليانة صدق. قلوا عبادتي مليانة خضوع يا رب، مليانة قداسة، مليانة رب اتضاع قدامك. يا رب قدنا في هذا المكان، قدنا لنعبد الملك، نعبد يسوع. استمتع بحضوره، قرري كده انك تستمتعي بحضوره. وانا بصلي لليوم ده مليني قوي انه جايين يا رب. اكتر حاجة هنعملها النهاردة احنا جايين نشكر الرب. قدم شكر، قدم عبادة، قدم حب. ومش بس شكر، لكن اشكر على حتى الحتة الصعبة، اشكر على الاختبار الصعب، اشكر على الوقت اللي انت بتعدي فيه. يمكن اقرأ معاك ومزمور لكن مليني قوي الدقايق دي. تعال ارفع صوتك وقول يا رب انا جاي بعلن سلطانك. هللويا هللويا. في مزمور لداود عدد مزمور 9 هقرا معاك كل مزمور، يمكن طويل شويه لكن نفسي تصلي بالكلمات دي. ارفع ايدك كده قول يا رب انا بقدم حمد، انا بقدم شكر. بيقول كده احمد الرب بكل قلبي، أحدث بجميع عجائبك، أفرح وأبتهج بك، أرنم لإسمك أيها العلي. ارفع إيدك كده واعلن إيمانك. عند رجوع أعدائي إلى الخلف يسقطون ويهلكون من قدام وجهك. شوف كده المنظر ده. كل ما يقتل عدو زي الآية بتقول كل ما يقتل عدو كنهر نفخت رب تدفعه. أعلن كده إيمانك أنه عند رجوع أعداء إلى الخلف يسقطون ويهلكون من قدامه، لأنك أقمت حقي وعداوي، جلست على الكرسي قاضيا عادلا، انتهرت الأمم، أهلكت الشرير، محوت أسمهم إلى الظهر والأبد. ارفع إيدك كده. صعب كل اختبار استنزفت فيه، كل كلمات العدو الخير بيقولها لك اعلن كده في عدد 6 بيقول العدو تم خرابه الى الادم. العدو تم خرابه الى الابد. اعلن كده من انت ايها العدو، من انت ايها الاغلف. داود قال كده رجليات العدو تم خرابه الى الابد، هدمت مدنا باد ذكرهم، اما الرب فالى الظهر يجلس، ثبت القضاء كرسيه وهو يقضي للمسكونة بالعدل، يدين الشعوب بالاستقامة. نفسي ارمي نفسك كده في حضن الرب، يقول كده ويكون الرب ملجأ للمنصحك. تعبان قوي، حاسس ان الحياة يعني بالبلد كده هرستك، اعلن كده ويكون الرب ملجأ للمنصحك. حد منصحك، حد تعبان قوي، ملجأ في أزمنة تقضيك. واتكل عليك العارفون اسمك، احنا شعب الرب، لأنك لم تترك طالبيك. هاللويا. يا رب أشكرك لن تتركني، لن تتركني، أنت معي كل أيام حياتي. رنموا للرب الساكن في صهيون، اخبروا بين الشعوب بأفعالهم. مش هطول عليكم، لكن داود قال كده ارحمني يا رب، انظر مزلتي من غبتي يا رافعي من أبو الأموت، لكي أحدث بكل تسبيحك في كل أبواب ابنة صهيون مبتهجا بخلاصك. في عدد 18 لأنه لا ينسى المسكين إلى الأبد، رجاء البائسين لا يغيب إلى الظهر. قم يا رب لا يعتز الإنسان لتحاكم الأمم قدامك. وفي عدد آخر عدد كده يقول يا رب اجعل عليهم رحبا ليعلم الأمم أنهم بشر.
يا رب أشكرك أشكرك أشكرك. ارفع إيدك كده مليني قوي، اعلن كده أنه رب يحامي عني، رب يحامي عني. يا رب أشكرك لأني في حضورك في هذا المكان يا رب يفلت سبي المنصور. يا رب في هذا المكان يا رب تقع تقع، ارفع ايدك كده، احنا جايين نعبد الملك، بص عليه هو وحده. يا رب تقع كل كلمات لعدو الخير، كل شكايات باسم يسوع، كل كلمات كذب، كل افكار للظلمة، كل افكار للضعف، كل خيبة امل تقع النهاردة. ارمي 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 كل خيبة امل، ارمي ارمي الحناء اللي عندك. يا رب اشكرك، رب نور خلاصي، رب نور خلاصي من من أخاف، رب حسن حياتي من من أرتعب. هاليلويا هاليلويا هاليلويا. افرح افرح وإحنا بنعبد، عظم الملك. تعالوا نبارك رب كلمتنا. يا رب بنحبك، شعبك بيحبك، شعبك بيباركك لأنك صالح لأنك قدير. هاليلويا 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 هاليلويا. هاليلويا هاليلويا للرب، هاليلويا. انت صالح للكل، انت صالح. ارفع ايدك كده قول للرب انت صالح، انت صالح، أنت صالح، أنت صالح يا يسوع، أنت صالح يا رب، أنت صالح، أنت صالح، أنت صالح يا يسوع. تاني يا شعب الرب أنت صالح، أنت صالح يا شعب الرب، أنت صالح أعبدك، أنت صالح يا يسوع، أنت صالح، أنت صالح، أنت صالح، أنت صالح، أنت صالح يا يسوع. رب راعي أنت، راعي راعي الأمين، إلهي أنت دوما معين، أتكل عليك في كل يمين. الرب يمينك هاليلويا راعي. يا رب شعبك بيحبك، شعبك بينحني أمامك، شعبك طالب وجهك. قولها تاني، أنت راعي، أنت راعي، راعي الأمين، إلهي أنت دوما معين، أتكل عليك. ارفع إيدك أعلن يمينك، أنت صالح، أنت صالح، أنت صالح أعبدك، أنت صالح يا يسوع، أنت صالح، أنت صالح، أنت صالح، أنت صالح يا يسوع. في مراع خضر، في مراع خضر يرمدني لمياه الراحة. الآن يرد نفسي، يرد نفسي ويا هاليلويا إلى سبول. نعم يقودني في مراع خضر يربدني إلى مياه الراحة، يرد نفسي ويا هاليلويا. أصرخ أنت صالح، أنت صالح، صالح، أنت صالح يا يسوع، يا يسوع، أنت صالح، أحبك سيدي،
أنت سيدي أنت راعيها يا يسوع. إن سرت في وادي ذل الموت لا أخاف شرا، أنت معي ترتب قدامي مائدة تجاه يعني السلطان الرب. نعم إن سرت في وادي ذل الموت أنت معي، اعلم بالسلطان أمام العدو. إن سرت في وادي ذل الموت لا أخاف شرا، أنت معي ترتب قدامي مائدة تجاه. شعب الرب يهتف، أنت صانع. هللويا، أنت صانع، أنت صانع يا يسوع، أنت صانع، أنت صانع الرب، أنت عالي يا يسوع، أنت صانع، أنت صانع أعبدك، أنت صانع، أنت صانع يا يسوع، أنت صانع، أنت صانع. هللويا، أنت صانع، أنت صانع يا يسوع. هللويا، فقت كل وصف، فقت كل كلمة، فقت كل وصف، أنت أبرع جمال، فقت كل وصف، فقت كل كلمة، فقت كل وصف، أنت أبرع جمال، فقت كل وصف، فقت كل كلمة، عل اسمه. ارفع صوتك، فقت كل وصف، فقت كل وصف، علو الرب، كل كلمة، حب الرب، تعالي حب الرب، أحببت محل بيتك وموضع مسكن مجدك، أدخل إلى الحجاب، إلى الحجاب، أحببت محل بيتك مسكن مجدك، أدخلني إلى الحجاب، فقت كل وصف، فقت كل وصف، فقت كل كلمة، فقت كل وصف، أنت أبرع جمال، فقت كل وصف يا يسوع، كل كلمة، أنت أبرع جمال. قولها تاني، فقت كل وصف، رب يشفي كل ملامح، فقت كل كلمة ضعف، رب يشفي كل ملامح منزعجة، رب يشفي كل مشاعر حزينة، لأنه أبرع جمال، يعطي جمال عوضا عن ربات، يعطي رداء تسبيح، فقت علو اسمه، علو اسمه، هللويا، فقت كل وصف، فقت كل وصف، كل كلمة،
هللويا راعون ما هللويا بارك الرب عظم الملك علو اسمه مبارك اسمك يا رب يا رب جايين نعبدك بترنيمنا بموسيقتنا انت عال مرتفع انت شافي كل نفس انت حي هو الرب اوه عظم الرب ليك ليك اتفرس في جبل وجهك ليك يشفع استقبل دسم من دسم بيتك ليك اتفرس ليك اتفرس في جبل وجهك ليك اشبع في دسم النهارده من دسم بيتك انت انت من تحبه نفس التصق بالرب التصق بالرب انت من تحبه انت من تحبه نفسي يا يسوع انت من تحبه انت من تحبه نفسي انت من تحبه نفسي انت من تحبه نفسي اسالي الرب واحده سالته واحده سالته تكلمي مع الرب أن أسكن كل أيام حياتي يا رب نعم قل له كل أيام حياتي واحدة قل له رب نعم أدخل بيتك اشبع لكي أتفرس لكي أتفرس إيه جمال وجهك لكي أشبع من دسم بيتك هنحب الرب أمين تعال أريد وأحبك قلب طفل يا رب قلب بيحب زي الطفل هللويا هدا يسوع حلو قوي حلو قوي حلو قوي دا يسوع بحبك دا يسوع قوليها من قلبك قولها من قلبك قوله بحبك دا يسوع دا يسوع حلو قوي حلو قوي حلو قوي دا يسوع دا يسوع حلو قوي حلو قوي حلو قوي اللي هيقرب منه مش قولها ممكن مش ممكن يبعد عنه هيدوق حلاوته نعم واللي هيقرب منه مش ممكن يبعد عنه قولها من قلبك هللويا نصير اطفال يا رب نعم منه لا يسوع حلو قوي حلو قوي حلو قوي حلو قوي دا يسوع دا يسوع حلو قوي حلو قوي حلو دا يسوع دا يسوع بنحبك Hello.
واقف أو قاعد ارفع إيدك كده لرب أشكرك يا رب. أنا جاي بلتصق بيك يا رب النهاردة. خد الوقت ده وانت قبل ما نعبد تاني قول يا رب علمني أحبك، علمني أعبدك، علمني علمني طرقك يا رب. نعم نفسي النهاردة كده تقولوا له دوب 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 كل حجارة، دوب يا رب كل أمر جوايا يا رب. تقع التكتيفة، حاسس أنك متكتف يا رب باسم يسوع يا رب. نعم حرية في مشاعرنا، حرية في عبادتنا ليك يا رب. نكون كالأطفال نعبد الرب بطيبة القلب. هاليلويا. داي كده واحنا بنقدم حب، بنقدم ذبيحة حب. خد مجدك يا رب في هذا المكان، خد مجدك، خد مجدك يا رب في هذا المكان، خد حضورك املى المكان بمهابة. لو عايز تسجد، لو عايز تخضع قول يا رب مهابتك تقدمنا في هذا المكان يا رب. موسيقى بالروح، عزف بالروح يا رب. نطلب وجهك في هذا المكان. هاليلويا. هاليلويا. يا رب نقترب امام الرب. اوه هاليلويا. اوه نقترب امامك. قولوا له اقترب. هاليلويا. أنت هنا، أنت هنا. هاليلويا. أعطوا مجدا للرب، أعطوا مجدا للرب. هاليلويا. عظم الرب، رحب الرب. صلي بالروح، صلي بالروح. عظم الرب. نقترب إلى دار الأكلة. أهيا الذي أهيا الأزل الأبدي. هاليلويا. أعطوا مجدك، أعطوا مجدك للرب. مجدان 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 لإلهنا. قولي الكلمات دي ببساطة. مجدان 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 لإلهنا. أعطوا مجدان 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 مجدان. كلمات بسيطة ممكن تقولها. ورأينا مجده وحل بيننا. ورأينا مجده، ورأينا مجده، ورأينا مجده وحل بيننا، وحل بيننا. ورأينا ما كلمات بسيطة أقولها. ورأينا مجده، ورأينا مجده، ورأينا مجده وحل بيننا، وحل بيننا. ورأينا ما شعب الرب. مجدان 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 مجدان. هاليلويا.
مجدك لإلهنا أعطوا مجدان مجدان موسيقى بالروح عبادة بالروح هللويا مجدان تعالوا نرفع ايدينا كلنا ورأينا مجده وحل بيننا ورأينا مجده ورأينا مجده ورأينا مجده وحل بيننا وحل بيننا ورأينا مجده ورأينا مجده ورأينا مجده وحل بيننا وحل بيننا ورأينا ما شعب الرب مجدان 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 لإلهنا أعطوا مجدان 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 هللويا هللويا شعب الرب هللويا كنت ميتا والآن أنت حي أسد غارق أسد ظافر كنت ميتا كنت ميتا شاور على الرب أنت حي هو حي أسد غالب أسد غالب أسد ظافر شاور غلبت الموتى غلبت الموتى بالقيامة تركت القبر فارغا غلبت الموتى بالقيامة تركت القبر فارغا غلبت الموتى بالقيامة تركت القبر فارغا بسمة الذي كنا مساكين فيه ارفع ايدك يسوع من الاموات لنا حرية ارفع ايدك اعلن لنا حياة قولها تاني بسمة الذي كنا اعطانا حياة اعطانا حرية لنا حرية لنا حياة أين شوكتك أين شوكتك موت هللويا أين غلبتك هاوية قد غلب قد غلب مالكي أين أين شوكتك موت أين غلبتك يا هاوية قد غلب قد غلب مالكي غلبت الموتى غلبت الموتى بالقيامة تركت القبر فارغا غلبت الموتى بالقيامة تركت القبر غلبت الموتى غلبت الموتى بالقيامة تركت القبر غلبت الموتى بالقيامة هللويا غير موسيقى أين شوكتك يا موت ارفع صوتك أين غلبتك يا هاوية قد غلب قد غلب مالكي أين أين شوكتك يا موت أين غلبتك يا هاوية قد غلب قد غلب مالكي غلبت الموتى غلبت الموتى بالقيامة تركت
القبر فارغا تركت الموتى بالقيامة تركت القبر فارغا غلبت الموتى بالقيامة تركت القبر فارغا. هللويا للرب يسوع. اسند الرب المجد قوي. مش عاوزك تقول كده وانت مش مصدق. الرب اعطانا الغلبة. الرب غلب الموت. ارفع ايدك كده. اعطانا حياة لا موت في حياتي. ارفع ايدك كده قبل ما نسبح تاني. لا موت. ارفع ايدك كده. لا موت في حياتي. لا قيود في حياتي باسم الرب يسوع. قبل ما نسبح رجاء تعال نقف كلنا وحد قاعد. لو حاول تمسك اللي جنبك ايده كده واعلن انه لا موت. نعبر يا رب. نعبر يا رب. عبر بنا كل موت، كل دينونة، كل خطية، كل سلب باسم الرب يسوع. رجاء انا جوايا قوي واحنا بنصلي ونسبح. انا مش بحمسك النهاردة، لكن ايماني النهاردة انه مكتوب كده انه يتلف النير بسبب السمانة. تصدق كده؟ ارفع ايدك كده. كل نير حزن، كل نير سلبك، يمكن خطية معينة، يمكن امر معين، يمكن موقف في حياتي بمر بيه بس ما بيخلص، اعلن يتلف النير باسم يسوع. يتلف النير بسبب السمانة. نتنبأ كده، يتلف النير بسبب السمانة. هاليلويا. قول هاليلويا. هاليلويا للرب. هاليلويا للرب يسوع. هنسبح الرب. امين. هنسبح الرب بفرح. قوم سبح الرب. هاليلويا. شعب منتصر، شعب مليان ايمان، شعب مليان سلطان. هاليلويا. عايزين نعزف بموسيقتنا وقت كده واحنا بنسبح، بموسيقتنا، بعبادتنا، موسيقى مليانه حريه. صلي بالروح. عظم الرب. يتلف النير بسبب السمانة. هل يفلت سبي المنصور؟ هل تسلم من الجبار غنيمة؟ هاليلويا. هاليلويا. أكتر أكتر أكتر. موسيقى بالروح، موسيقى بالروح. شعب كجيش يخرج كجيش بألوية. هاليلويا. هاليلويا. قد صعد، قد صعد رب الجنود يقود أجناد شعبي نعل السلطان. جيش الإيمان منتصر، منتصرا في الحق. قد صعد، قد صعد رب الجنود يقول يا قد أجناد الشعب نعلن سلطان. إيماننا أبواب الجحيم لن تقوى. أبواب الجحيم لن تقوى، لن تقوى. أبواب الجحيم لن تقوى علينا. أبواب الجحيم لن تقوى، لن تقوى. أبواب الجحيم وان تقوى. يسوع قام، يسوع قام. داس الشيطان. أين شوكات الموت؟ حطم أسوار، عبر أبواب ورد كله. ارفع إيدك يعني إيمان. يسوع قام، داس الشيطان. أين شوكات الموت؟ حطم أسوار، عبر وردت كل سبي. أبواب الجحيم لم تقوى. الرب يحامي عني. من أنت أيها الأغلى؟ هللويا. صوت قوي قوي. أمين. من غير موسيقى. ونخرج
ونبصر الرب يعمل معنا. ارفع ايدك. يخلص يخلص نعم يشفي يقيم الموتى ونخرج ونبصر هللويا الرب يعمل معنا يخلص يحرر الان يقيم لن تقوى علينا هللويا عزم الرب هللويا هللويا اعطوا مجدا للرب عظم هنسبح بإيمان هللويا يا كل يا رمك من امن به واجعل عليه من هي يغير أوقات والأزمنة وأمدح كمن يقول بإيمان يقول يا رمك من آمن به زمن مليان مجد زمن مليان بركة أوقات والأزمنة وأمدح فشعب الرب يهتف يفتح ليس ما يغلق يأمر وتقفز الجبال من أرض الصوار كالصوار جعل جبالنا سد في الكلمة أنجحنا فمن يعود هاليلويا مجد الى ما دوما يقودنا كالصوف ونجع ركبانا واصطبر كل اعدائنا انجحنا تنبا شعب الرب تنبا يفتح قد فتح سماء هاليلويا بالبركة أمر عزنا نسأل أمطاره قد فتح بالبركة تصدق في الزمن ده تصدق الرب يفتح الأبواب المغلقة باسم يسوع يأتي بالبركة قول تاني الكلمات دي كالصوار جعل جبانا أصطاب كل أعدائنا من يعوقنا من مجد إلى من دوما يقودنا كالصوار جعل جبانا يا رب أخرج أبطال رب يقيم أبطال في هذا المكان من مجد إلى مجد قد فتح سماءنا بالبركة فيجيبنا قد فتح سماءنا بالبركة أمر بعزنا يا رب أشكرك طاره فيجيبنا هاليلويا الرب صالح قول معانا هاليلويا هاليلويا الرب صالح إلى الأبد تاني يا شعب الرب هللويا هللويا الرب صالح
هاليلويا الرب صالح هاليلويا. في هذا الزمن رب يشبع إلى الأبد رحمته لأنه أشبع نفسه مشتهية وملأ نفسه جائعة ملأ خبزا. هاليلويا الرب صالح هاليلويا الرب صالح هاليلويا الرب صالح إلى الأبد رحمة. غير موسيقى أخرجنا أخرجنا من الظلمات وزنهار يرفع إيده وقطع وقطع كل كيو احتب قطع. هاليلويا الرب صالح هاليلويا الرب صالح هاليلويا إلى الأبد رحمته أخرجنا من الظلمات وزلال وقطع كل كبدا قد قطعها. هاليلويا يا رب أشكرك أنك تقطع كل ربط. يا رب انفلتت أنفسنا مثل العصفور من فخ الصيادين. يا رب أشكرك أعلن أنك حر في المسيح. يا رب أنا حرة من كل كلمات كذب. يا رب أنا حر من كل مشاعر بترمي عليا. يا رب أشكرك في هذا المكان تخرج من الآكل أكلا ومن الجافي حلاوة. يا رب في هذه الأوقات يا رب نعبدك بسلاسة. يا رب نعبدك بحب. قاعد واقف كده وحابب تحط إيدك على قلبك كده قل له يا رب استقبل طمأنينة. يا رب راحة في هذا المكان. يا رب بصلي إنك تيجي يا رب تسكب على قلوبنا تسكب على مشاعرنا. هاليلويا أنا نحاصر في أي دوائر تستنزف حياتنا باسم يسوع. هاليلويا هاليلويا. بارك يا رب قوي. هاليلويا أنت راعي أمين يا رب. نعم ارمي كده قدام الرب الدايه دي قبل ما نعبد تاني يقول له برمي حياتي يا رب. أنت مسؤول أنت مسؤول يا رب عن كل تفاصيل في حياتي. قولها وأنت مصدق قوليها وأنت مصدقة. اخترق إيماننا يا رب. نعم هاليلويا. رجاء نفسي تستمتع في اللحظات دي. رب موجود في المكان. شوف هذا المشهد كان يقول في هذا المكان كان يقول ويصنع خير ويشفي ويطلق الأسر أحرار. هاليلويا. الرب رايها وهو كفايتي في مراي خضر يربدني إلى مياه راحة راحة يريدني. فعلا يا رب يقول لك النهارده أرد نفسك. الرب رايها الرب رايها قولها من قلبك
وهو كيف يأتي فيه مراي خضر يربيني إلى مياه إلى مياه راحة ارتاحي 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 هللويا خير وراء صدق يتبعناني بيت الرب وبيت ربي أسكنه خير ورحمة خير وراء شوف كده المشهد ده يتبعناني واعبد الرب مهما صعب تتحدى قلبي هيسدى انك صالح انك صالح قلبي كده بصوتك مهما مهما صعب تتحدى قلبي إنك صالح إنك صالح أهتف مع الهباك أهتف مع الهباك صالح صالح يا ربنا أهتف مع الهباك أهتف مع الهباك صالح صالح ربي ربي كل الخليقة تعلن حقيقة إنك صالح ربي ربي كل الخليقة شعب الرب Oh, oh, oh.
هللويا. أنت صالح، أنت صالح، قدوس هو الرب، قدوس أنت يا الله، قدوس أنت يا الله. قدوس أنت يا الله، قدوس أنت يا الله، قدوس أنت يا الله، إلهي وملكي، إلهي وملكي، شاور على الرب، إلهي وملكي، قدوس قدوس أنت يا الله، قدوس أنت يا الله، قدوس أنت، قدوس أنت يا الله، قدوس قدوس قدوس، قدوس أنت يا الله، إلهي ومالكي، شاور على الملك يا رب، أيادي مرفوعة أمامك. عظيم أنت يا الله، عظيم عظيم عظيم، عظيم هو الرب، عظيم أنت يا الله، هللويا هللويا. أنت إلهي وملكي، يا رب اقتحمني يا روح الله، ومن الرب يقتحم حياتنا بالروح. أوقات دي مش وقت ساخدين، لكن أعلن إيمانك إنه يا رب اقتحم حياتي، يا رب نقترب أمامك. هللويا. بارك الرب. هللويا. هللويا هللويا. هللويا.
اسمي إلهنا معبود حدث الجميع بأعماله إلهنا غنوا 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 للإله رنموا اسمه إلهنا حدثوا حدثوا الجميع نفسي تقف تاني شعب الرب تاني مع بعض غنوا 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 للإله رنموا اسمه إلهنا حدثوا حدثوا الجميع عبي أعملي شعب الرب تاني غنوا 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 للإله رنموا اسمه إلهنا معه حدثوا حدثوا الجميع عبي أعملي إلهنا أعدوا الطريق أعدوا الطريق قال لك في الكفار لأن إله رب جبار يقوم يبيد كل الشر إلهنا أعدوا الطريق أعدوا الطريق للركب في الكفار لأن إله رب جبار يقوم يبيد أعلى صوت عندك أعلى صوت إلهنا إلهنا مهوبنا عامل الآلهة مجدا مجدا له إلهنا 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 مهوبنا عامل الآلهة مجدا مجدا له إلهنا غنوا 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 للإله غنموا باسمه إله شعب الرب يحتفل احتفل إله غنوا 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 للإله غنموا باسمه إله نامه حدثوا هاليلويا صوتك مليان هتان صوتك مزعج للعدو أعدوا أعدوا طريقا لك في الكفار لأن إله رب جبار يقوم يبيد كل الشر إله افرح إلهنا إله لك في الكفار لأن إله رب جبار يقوم يبيد كل الشر إلهنا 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 أهوبنا من الآلهة مجدا إلهنا إلهنا أهوبنا هاليلويا عظم الرب هاليلويا اعبدوا فهو هنا الآن ادعوا فهو هنا الآن اطلبوا فهو هنا الآن اعبدوا اعبدوا فهو هنا الآن ادعوا فهو هنا الآن استمتع بالرب قول الكلمات دي بالروح أعبدوا يا شعب الرب أعبدوا فهو هنا الآن ادعوا فهو هنا الآن اطلبوا فهو هنا الآن يا هنا الآن رفع هنا الآن هنا الآن هنا الآن هنا الآن هنا الآن رفع هنا الآن هنا الآن هنا الآن عبدوا فهو هنا الآن
يسجدوا فهو هنا أطلب فهو هنا أعبد فهو هنا فهو هنا فهو هنا يا رافع إلهي شاطع يا ارفع ايدك واستقبل أدونا يستعرض هنا الآن يا رافع إلهيم هنا إلهيم شطا يا أدونا يستعلم هنا الآن يهوى يهوى روحا إلهي شاطا يا رب أدوشا يستعلم تاني رافع رافع اصرخ ارفع صوتك واصرخ إلهي إلهي شاطا يا أدونا أدونا يستعلى هنا يا رافع إلهي شاطئ يا رب أدونا يستعلن هنا الآن نعم يا رب أنت تستعلن هنا الآن يا رب في هذا المكان يختفي كل ضعف يا رب وتأتي قوة من أعالي ارفع إيدك كده لأنه مكتوب ستنالون قوة ما تحلق الروح القدس عليكم ارفع إيدك استقبل قوة في هذا المكان هاليلويا لا للضعف لا للضعف باسم رب يسوع لا للأمراض باسم رب يسوع باسم رب يسوع ارفع صوتك واعلن كده رب فوق كل مرض فوق كل قيد باسم رب يسوع اعلن كده رب يعلن رب يستعلن بمجد رب يستعلن بمجد لأن الذي فينا أعظم من الذي في العالم الرب يتراءى لنا الرب يعلن لنا بقوة هاليلويا ارفع إيدك واعلن كده أنا حر في المسيح أنا قوة العلي تظللني هاليلويا هاليلويا نقترب من النار آكلا لأنك دعوتنا لنكون قديسين نقترب من النار آكلا لأنك دعوتنا قولها بسلطان نكون قديسين نقترب
نقتربوني نار الهاكلة لأنك دعوتنا لأنك دعوتنا لنقود تسي اهتف أهيا الذي أهيا أهيا الذي أهيا أزل الأبد نقف نقف أمامك أنا زا أنا زا ارسلني أهيا أهيا الذي أهيا الأزل أبدي هاليلويا نقف أمامك أنا زا ارسلني الذي وجهه يلمع الذي وجهه يلمع كالشمس عيناك عيناك نبينا تجلى الآن تجلى الآن فينا شعب الرب هاليلويا الرب كامل عورة أشرك أشرك من سماء تلأ من جبل من جبل سكنا الرب الرب جامد عورة أشرق أشرق من سماء تجلى من جبل سكنا اهتف يا شعب الرب أحيا أحيا الذي أحيا الأزل الأبدي نقف نقف أمامك أنا ارسلني أحيا أحيا الذي أحيا أزل الأبدي نقف أمامك أنا ارسلني الذي وجهه الذي وجهه يلمع كالشمس عيناك لهيب نار تجلى الآن فينا الذي وجهه الذي وجهه يلمع كالشمس عيناك لهيب نار هاليلويا تجلى الآن فينا نقترب نقترب من نار هكذا في قوة في العرش في قوة هاليلويا لنكون قديسين نقترب نقترب من نار هكذا لأنك دعوتنا لنكون قديسين الرب جاء الرب جاء من عونا أشرق من سماء تجلى من جبل سكنا الرب الرب جاء من عونا أشرق من سماء تجلى من جبل سكنا نقترب من النار آكنا لأنك دعوتنا لنكون قديسين أهي الذي أهي الأزل الأبدي نقف أمام الرب نقف أمامك أنا زائر سلني أنا زائر سلني الذي وجهه يلمع كالشمس عيناك لهيب نار تجلى أن فينا نعم يا رب زيارات من العرش يا رب زيارات مليانة قوة ارفع ايدك كده قبل ما نعبد تاني واعلن كده زيارة مليانة مهابة نقترب إلى النار الأتنة قل يا رب تعالى إلهب نارك في حياتي أنت دعوتنا نكون قدسين كتاب بيقول كده تقدسوا لأني غدا سأعمل بكم ارفع إيدك
رب يصنع الآيات بنا، رب يصنع أمور فوق توقعاتنا. تصدق كده؟ ارفع إيدك، رب يحركك فوق العيان باسم الرب، فوق كل تحدي. هاليلويا. أجي أشجعك، أقف كده وعظم الرب ومسبح معانا. هاليلويا. قوم اعلن الاهيه الذي اهيه الازلي الابدي نقف امامه. اهيه اهيه الذي اهيه الازلي الابدي نقف امامك. انا زائر سري. أهيا الذي أهيا الأزل الأبدي نقف أمامك. هاليلويا. قوة للإرسالية. الرب جاء، الرب جاء من علا، أشرق أشرق من سماء. هاليلويا. من جبل. هاليلويا. الرب جاء من علا أشرق. اسم رب الجنود أمام جبل تدود بسلطان يكسر كل القود يشفي كل الأمراض. رجاء قولها بسلطان. يهتم كل مسحور له كل سلطان. الرب صلي خلاصي مجدي ورفع راسي ملجأي وقوة وجدا وجدا شديدا. الرب صار، الرب صار لخلاص مجدي مجدي ورفع راسي ملجأي ملجأي وقوتي. هاليلويا. صوت واحد كلنا. علوا اسمه، علوا اسمه بالهدى يسوع رب الأرباب سيد سيد كل الأسياء. جرد جرد اليسار. ساحق ساحق رأس الحياة. قام قام من بين الأموات. الرب صلي خلاصي مجدي ورفع راسي. هاليلويا. ملجأي وقوات وجدا وجدا شديدا. الرب صار، الرب صلي خلاصي مجدي ورفع راسي. هاليلويا. تيجي ندي الرب المجد. تعالوا نسقف للرب بفرح. علو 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 اسمه بهتاف يسوع رب الارباب سيد كل الاسياء. ايه قول هاليلويا. لا دري اساس صاحك رأس الحياة. قام بين الأبواب. اهتف. الرب صلي راسي مجدي ورفع ملجأي وقواتي وجد شهدا. الرب صار، الرب صلي خلاصي مجدي ورفع راسي ملجأي وقواتي وجد وجد شهدا. اسمه اسمه رب الجنود
أنا مجيبًا تدوم يكسر كل القيود تنبأ يشفي كل الأمراض يهدم كل الأصوات له كل السلطان الرب صالح خلاص مجدي ورفع ملجأي وقواتي وجودا شديدا الرب صالح خلاص مجدي ورفع ملجأي وقواتي وجودا شديدا الرب صالح خلاص مجدي ورفع راسي وقواتي وجودا شديدا يجعل الظلم نهاية يولد سراجي ثانية يجعل الظلم نهاية يولد سراجي ثانية لا للأوانية ولا للقادمة لا للأوانية ولا للقادمة أتى زمان أتى زمان التعويضات أستطيع أستطيع كل شيء في المسيح في المسيح قوتي إلهي إلهي يريد أن أحيا في النجاح ويقيمني على مرتفع لن أكبر روح الفشل لن أكبر لا روح الفشل من أنت أيها الجبل لن أكبر لا روح الفشل من أنت أيها الجبل ربي إلهي يبني ماني ربي إلهي يبني ماني اهتم ويصنعه مفتاح لن أقبل روح الفشل لن أقبل لا روح الفشل باسم رب يسوع أيها الجبل لن أقبل روح الفشل من أنت أيها الجبل ربي إلهي يبني ماني ربي إلهي يبني ماني ويصنع مفتخرا أستطيع كل شيء في المسيح قوتي ارفع ايدك إلهي باسم الرب أن أحيا بالنجاة ويقيمني على مرتفعاتي قد أعطى صوته العالي تجات الأرض لاسمه كل الجبال ثابت فرّان كما هو أرحم قد أعطى صوته صوت الرب نعم تجات الأرض صوت الرب على هذا الاجتماع بالقوة كل الإبهار ذهبت في الرب كما هو أرعب من السماء
اقتحم الرب أعداءنا أمامنا كاقتحام المياه قادنا إلى الرحب بيده أخرجنا زاد عظمتنا اقتحم الرب أعداءنا أمامنا كاقتحام المياه أنقذنا إلى الرحب بيده وزاد عظمتنا عالف عالف مرتفع القامين يأمر ويمهي يأمر باسم رب يسوع لا شيء عنه يستحيل بنفخة يدفع الأداء عالف مرتفع لا شيء عاد يستحيل يدفع الأعداء اقتحم الرب أعدانا أمامنا اقتحم المياه أنقذنا إلى الرحب بيده أخرجنا زاد عظمتنا اقتحم الرب أعدانا أمامنا كاقتحام المياه أنقذنا إلى الرحب بيده أخرجنا هللويا هللويا قبل ما نقول تاني أعطى صوته ارفع إيدك بإيمان نعم ونعلن صوت الرب يقدح له بنار صوت الرب يولد الإيل صوت الرب نعم فوق المياه هللويا إله المجد أرعد الرب فوق المياه الكثيرة يلا ارفع ايدك بإيمان كده نعم اعلن الرب فوق المياه الكثيرة في اسم رب يسوع نعم أمام كل نوع من البحر أمام ضجيج الأمواج نعلن أن الرب فوق المياه الكثيرة هللويا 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 في اسم رب يسوع يا رب نعم تعطي صوتك الليلة وتقول لنوء البحر اسقط ابكم في اسم رب يسوع هللويا هللويا قد أعطى صوته العلي سجت الأرض لاسمه كل الجبال ذابت فالرب قام وأرعد من السماء قد أعطى صوته العلي تجت الأرض لاسمه كل الجبال ذابت فالرب قام وأرعد نعلن بإيمان اقتحم الرب أعدائنا اقتحم الرب أعدائنا أمامنا كاقتحام المياه أنقذنا إلى الرحب بيده أخرجنا زاد عظمتنا افتحنا الرب وعدانا أمامنا كاقتحام المياه أنقذنا إلى الرحب بيده أخرجنا زاد عظمتنا هللويا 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 ونعلم بإيمان كده لو أي حد دخل هذا الاجتماع وشعر فيه أمواج من العدو وشعر فيه أمواج من العالم تعالوا أقف بإيمان النهاردة واستقبل قوة نعم ويعلن الرب فوق المياه الكثيرة إن ابتست في المياه فأنا معك والمياه والأنهار لا تغمرك في اسم رب يسوع يلا بإيمان نعلن كده أمام أمواج العدو أمام أنهار من العالم أمام أنهار العدو نعلن في اسم رب يسوع الرب يقف بسلطان ويأمر اسكن ابكم في اسم رب يسوع هللويا بدد الرب عظام محاصرك في اسم رب يسوع يلا ارفع ايدك بإيمان واعلن نعم هللويا كل محاصرين يبددوا في اسم رب يسوع هللويا بدد الرب عظام محاصرك في اسم رب يسوع هللويا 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 ونهر روح القدس يعمل ويسري فوستينا في اسم رب يسوع
هللويا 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 في اسم رب يسوع. وانا جوايا قوي المشهد ده لما كنت بصلي للاجتماع انه مياه الروح القدس لما تاتي تعمل ازاحه. مياه الروح القدس نهر الروح لما ياتي على الاجتماع يعمل ازاحه لكل امواج لكل انهار من العالم من العدو. فانت واقف هنا في الاجتماع بتعلن نعم الرب فوق المياه الكثيره بتعلن نعم انه من بطوننا تخرج انهار. عمل الروح القدس على الاجتماع ياتي ويعمل ازاحه على كل امواج على كل اذهان في اسم رب يسوع. يلا ارفع ايدك بايمان نعم واعلن كده كل افكار عدو نعم ازاحه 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 في اسم رب يسوع. كل كذب للعدو ازاحه في اسم رب يسوع. هللويا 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 هللويا. نعم الرب قال كده من امن بي تجري من بطنه انهار ماء حي. هللويا. قال هذا عن الروح القدس. هللويا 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 هللويا. يا رب عملك يزداد في وسطينا. عمل الروح القدس يزداد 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 في وسطينا في اسم رب يسوع في اسم رب يسوع. هللويا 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 هللويا. الرب أطعنا مؤامرة في لبني لا شاء أفكار الشعور أما مؤامرة الرب فإلى الأبد تثبت. الرب أبطل الرب أبطل مؤامرة الأمم لا شاء أفكار الشعور أما مؤامرة الرب فإلى الأبد تثبت. أفكار قلبه أفكار قلبه إلى دور فدور أفكار قلبي إلى دور فدور أفكار قلبي إلى أفكار قلبي دور فدور. الرب أطهر مؤامرة يومي لا شاء أفكار الشعور أما مؤامرة الرب فإلى الأبد تثبت. الرب أبطل رب أبطل مؤامرة الأمم لا شاء أفكار الشعور أما مؤامرة الرب فإلى الأبد تثبت. أفكار قلبي أفكار قلبي إلى دور فدور أفكار قلبي أفكار قلبي. هللويا. أفكار قلبي إلى دور فدور. هللويا هللويا. ارفع ايدك بإيمان. نرفع ايدينا جميعا ونعلن الرب في العلا أقدر. قدام كل أفكار عاملة انزعاج عاملة تشويش ارفع ايدك بإيمان كده بإيمان. نرفع ايدينا جميعا ونعلن الروح القدس يأتي ويرف. الروح القدس يأتي ويرف. يا رب تعالى رف على أذهان. يا رب الآن تعالى رف على أذهان. ينكسر كل حصار على الأذهان في اسم الرب يسوع. إذا دخلت هذا الاجتماع وإنت شاعر إنه في حصار على ذهنك على فكرك ارفع إيدك بإيمان واعلن كده بقوة الدم بقوة الفداء ينكسر كل حصار على ذهني ينكسر كل حصار على فكري في اسم الرب يسوع. ونعلن كده جميعا حرية للأذهان في اسم رب يسوع. حرية
حرية للأذهان في اسم رب يسوع. حرية، حرية للأذهان في اسم رب يسوع، في اسم رب يسوع. هللويا يا رب. نعم تأتي في هذا الاجتماع يا رب وتصنع حرية يا رب. نعم الذي كان يقول يصنع خيرا ويشفي المتسلط عليهم إبليس. يا رب صلي في اسم رب يسوع أي أذهان إبليس تسلط عليها يا رب اليوم حرية، حرية في اسم رب يسوع. هللويا يا رب. حرية يا رب. نعم حرية من أي قيود في العبادة يا رب. نعبدك بالروح وبالحق يا رب. نعم يا رب نطلق في العبادة في اسم رب يسوع. نطلق في العبادة يا رب. أجسادنا تطلق يا رب. نعم نفسياتنا تطلق في اسم رب يسوع. أرواحنا تطلق يا رب. هللويا هللويا. وكل أحمال تزاح في اسم رب يسوع. يلا صدق كده. نعم الروح القدس يأتي ويصنع إزاحة، إزاحة. هللويا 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 هللويا. إزاحة لكل مشاعر متلخبطة في اسم رب يسوع. إزاحة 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 لكل روح فشل في اسم رب يسوع. إزاحة. الروح القدس يأتي ويصنع إزاحة. هللويا. المياه عندما تأتي تصنع إزاحة. قوة المياه عندما تأتي تصنع إزاحة في اسم رب يسوع. هللويا. قوة الموجة تصنع إزاحة. قوة الموجة تصنع إزاحة. هللويا في اسم رب يسوع. هللويا. من بطوننا تخرج أنهار. هللويا. من بطوننا تخرج أنهار. هللويا في اسم رب يسوع. هللويا. اسمعني جيدا، كان جوايا قوي الكلمات ديت وانا بصلي. النهر اللي خارج منك الروح القدس، تستطيع انك تقف في بيتك وتعلن ان النهر ده يسري في بيتك. ايه النهر ده؟ الروح القدس. هذه الانهار الماء الحي هي الروح القدس. فيعني ايه تخرج من بطوننا انهار؟ يعني تستطيع كده وانت واقف في الاجتماع ده تعلن كده، قول يا رب نعم اؤمن ان من بطني من بطوننا تخرج انهار. يخرج النهر لبيتي، يخرج النهر لشغلي، يخرج يخرج النهر على كل طبيعي ويحوله فوق طبيعي في اسم رب يسوع. تقف في الاجتماع وتفتح روحك وتستقبل مية من الروح القدس ونستقي بفرح من ينابيع الخلاص. يا رب أشكرك لأن مشيئتك لينا يا رب نعم أن نمتلئ بالروح القدس والأنهار تخرج منا، والأنهار تخرج منا، وكل موجة خارجة منك مضادة لأي موجة من العدو على بيتك، آمن كده الموجة اللي خارجة منك بالروح القدس تقوى على أمواج العدو في اسم رب يسوع. تقوى على أمواج العدو في اسم رب يسوع، في اسم رب يسوع. هللويا. لو شاعر إن أجواء بيتك تقول لي أول ما أدخل البيت أحس مش الأجواء مش مريحة، يلا صدق كده الآن الرب يملأك بالروح القدس وتروح البيت. الموجة اللي خارجة منك في اسم رب يسوع تغير أجواء البيت في اسم رب يسوع. الموجة اللي خارجة منك تغير أجواء البيت. هللويا. الموجة اللي خارجة منك تغير من في البيت في اسم رب يسوع. الموجة اللي خارجة منك قول يا رب تعالى، تعالى ملاني، تعالى ملاني يا رب. عايز النهر يفيد مني يا رب لبيتي، لأهل بيتي يا رب. النهر يفيد مني. هللويا يا رب. النهر يفيد مني لشغلي يا رب. نعم هللويا. فتبقى أجوائي أقوى من أجواء شغلي في اسم رب يسوع. هللويا. والنهر الخارج مني نعم وبقوة الدم يصنع فصل في اسم رب يسوع. هللويا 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 هللويا. أنهار مياه، أنهار حياة،
تخرج من عرشا تحرير يا أنهار يا أنهار حياة تخرج من عرشا تحيينا تنفجر مياه من نبع الحياة من صخر الدهور يسوع تنفجر المياه تنفجر مياه من نبع الحياة من صخر الدهور يسوع يسوع تنفجر المياه تنفجر المياه من نبع الحياة من صخر الدهور يسوع أنهار مياه أنهار حياة أنهار حياة تخرج من عرشا تحينا أنهار مياه أنهار حياة أنهار حياة تخرج من عرشك تشفينا تنفجر المياه تنفجر المياه من نبع الحياة من صخر الدهور يسوع تنفجر المياه من نبع الحياة من صخر الدهور يسوع. تعالوا نفتح كده مزمور 93 ونردد هذا الحق. نقرأ كده كلمات هذا المزمور ونعلن نعم نعرف الحق والحق يحررنا. هللويا هللويا. نعم نعلن كده في ترديدنا للحق واحنا بنعلن الحق واحنا بنغني بالحق. رب يصنع حرية رب يصنع حرية في اسم رب يسوع. هللويا. مزمور 93 عدد 1. وتعالوا نقرا كده مع بعض الكلمات دي. يمكن ممكن نقراها اكتر من مره لنعلن الحق. الرب قد ملك لبس الجلال لبس الرب القدره ائتذر بها ايضا تثبتت المسكونه لا تتزعزع كرسيك مثبتت منذ القدم منذ الازل انت. بص بقى الأعداد اللي جاية دي اللي رب حطها جوايا قوي. رفعت الأنهار يا رب رفعت الأنهار صوتها ترفع الأنهار عجيجها من أصوات مياه كثيرة من غمار أمواج البحر الرب في العلا أقدر. تعالوا نقول تاني الكلمات. نعم ادي المجد الرب. هاليلويا. بنعلن الحق كده نعم انه امام كل انهار صوتها عالي الرب في العلا هو اقدر. هللويا. تعالوا نقول تاني الكلمات ديت. عدد 1. الرب قد ملك لبس الجلال لبس الرب القدره ائتذر بها ايضا تثبتت المسكونه لا تتزعزع. وارفع ايدك كده نعم يعني لن اتزعزع. هللويا. الرب في وسط حياتي فلن اتزعزع. الرب في وسط بيتي فلن اتزعزع في اسم رب يسوع. مهما اتى العدو بامواج بانهار لن اتزعزع. هللويا. كرسيك مثبته منذ القدم منذ الازل انت. رفعت الانهار يا رب رفعت الانهار صوتها ترفع الانهار حجيجها من اصوات مياه كثيره من غمار الامواج البحر الرب في العلا اقدر. قول تاني كده. الرب في العلا اقدر. يلا ارفع ايدك كده واحنا بنقول الكلمات دي. الرب في العلا اقدر. هللويا.
لو انت جاي النهاردة تقول كده نعم من أصوات مياه كثيرة ومن غمار الأمواج، يلا وقف بإيمان كده واعلن نعم. الرب في العلا أقدر، هللويا. الرب قادر يعبرني، هللويا. الرب قادر يمسك بإيدي ويملاني بقوة ويعبرني نعم أي أنهار أي أمواج في اسم رب يسوع، هللويا. يلا كده اعلن كده واحنا بنردد كده الكلمات دي، هللويا. وضعت للبحر حدا، يلا اعلن بإيمان. الرب يضع حد لكل أمواج العدو في حياتك في اسم رب يسوع، هللويا. الرب يضع حد اليوم لكل أمواج على الذهن، لكل عاصف على الذهن في اسم رب يسوع. الرب يضع حدا، يضع حدا. يلا ولو عايز تحط ايدك كده على ذهنك قول الرب يضع حد في اسم رب يسوع لكل تسلط من العدو، لكل تسلط من ارواح الشر في اسم رب يسوع. الرب يضع حدا اليوم، هللويا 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 هللويا. من انت ايها الجبل العظيم امام زروبابل تصير سهلا، هللويا. فيخرج حجر الزاويه يهتف نعمة نعمة كرامة كرامة، نعمة نعمة كرامة كرامة، هللويا هللويا. يا رب تأتي من روح القدس يا رب وتملأنا بالقوة. يلا ارفع ايدك واستقبل قوة، استقبل قوة. قول يا رب تعالى ملاني بالقوة في اسم رب يسوع، هللويا. وضعت للبحر حدا، هللويا هللويا. وضعت البحر حد، هللويا. أعدانا ترد رد، هللويا. وضعت البحر حد، هللويا. أعدانا ترد رد، قادر قادر من اسمك، عظيم في خلاصك، تدفع وعدنا بدمك في اسم رب يسوع. قادر من اسمك، عظيم في خلاصك، تدفع وعدنا بدمك من فمك. هللويا. وضعت البحر حد، هللويا. أعدنا ترد، هللويا. وضعت للبحر حدا، هللويا هللويا هللويا. ارفع ايدك بإيمان كده وشاعر ممكن نعلي الطبقه شويه لاي ماينور مثلا، وتعالوا نرفع ايدينا كده نعم ونعلن بإيمان بإيمان ان الرب في وسطنا ياتي بالقوه ويصنع حد في اسم الرب يسوع، يصنع حد في اسم الرب يسوع، هللويا هللويا. ونفسي كده ردد الكلمات دي بإيمان، مش كلمات حافظينها، لكن ردد بإيمان، ردد بإيمان على بيتك على شغلك على ذهنك على كل الدوائر. اعلن الرب يأتي اليوم ويضع حد في اسم الرب يسوع، هللويا. على كل أفكار نعم من العدو، على أكاذيب العدو، الرب يضع حد، هللويا. هللويا. وضعت للبحر حدا، هللويا. هللويا هللويا. وضعت للبحر حدا، هللويا. قادر قادر من اسمك، عظيم في خلاصك، تدفع وعدنا بنفخات من فمك. قادر عظيم في خلقك، تدفع وعدنا بنفخات من فمك. هللويا. وضعت للبحر حدا، هللويا. ترد ردا، هللويا. وضعت للبحر حدا، هللويا. أعدانا ترد ردان مجدك في وسطنا، سورة حولنا أنت ترس عوننا وسيف عظمتنا. مجدك في وسطنا، سور نار أنت ترس عوننا وسيف عظمتنا.
هللويا وضعت البحر حد هللويا أعدانا خرطورا هللويا وضعت البحر حد هللويا أعدانا خرطورا أذرعك أذرعك من تحتنا غطاء فوقنا أنت لنا من نسكنا نهتف هللويا أذرعك فوقنا أنت لنا من مثلنا نهتف هللويا هللويا وضعت للبحر حدا هللويا هللويا وضعت هللويا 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 ونعلن كده نعم في اسم أرابي يسوع أرواح الفشل تخرج للخارج ننهي بقوة الدم أي تسلط لأرواح فشل في اسم أرابي يسوع ننهي بقوة الدم بقوة الدم المعلنة على هذا الاجتماع نعم أرابي يضع حد نعم لنشاط أرواح الفشل في اسم أرابي يسوع أرابي يضع حد اليوم لكل أفكار فيها فشل في اسم رب يسوع هاليلويا رب يضع حد اليوم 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 لو أنت بتقول أنا بقالي كتير بصارع مع الفشل ومحاولات كتيرة أدت للفشل رب أقول لك النهاردة أنا عايز أضع حد لهذه الأفكار في اسم رب يسوع هاليلويا هاليلويا يلا رب تعالى اعمل إزاحة إزاحة لكل أرواح فشل في اسم رب يسوع في اسم رب يسوع وأي أرواح ضعف في اسم رب يسوع هللويا لا لأي أرواح ضعف في وسطينا لا لأي أرواح ضعف أمام المرض في اسم رب يسوع هللويا هللويا يحاربوننا ولا يقدرون علينا الرب يحفظنا يوصي ملائكة بنا يحاربون لونا يقدرون علينا الرب يحفظنا يوصي ملائكة نعلم قوة الدم دم يسوع أخرجنا من تحت سلطان الظلام نقلنا وفصلنا عن سلطان الشيطان دم يسوع أخرجنا من تحت سلطان الظلام نقلنا وفصلنا عن سلطان الشيطان لا عرف علينا لا عرف علينا على السلم والسعف تدوس أعطانا السلطان لا عرف علينا على السل والثعبان تدوس شعب الرب أسد شعب الرب أسد ليس من يخيفه لا يرغمه عدو ولا يزلل شعب الرب أسد من يخيفه لا يرغمه عدو ولا يبتلمه تعالوا عايزين نقول الكلمات دي وانت بتقولها بنصرة انه العدو لن يزلك مرة اخرى في اي مناطق فيها فشل قولها بنصرة ما تقولهاش عشان انت حفظها قولها بنصرة قول العدو لن يزللني في كل دوائر العدو قال لي فيها انت فاشل
اليوم النهاردة الرب بيضع حد لهذه الحروب، بيحسم هذه الحروب، وتقف بنصرة تقول لن تذللني أيها العدو، لن تذللني أيها العدو، لن ترغمني أفكارك بأني فاشل، لن ترغمني أفكارك. هللويا. الرب مشيئته في حياتي أني أكون ناجح، وسأكون ناجح في اسم رب يسوع. يا رب نعم، نقيد كل أرواح شر في اسم رب يسوع. شعب الرب أسد، ليس من يوقفه، لا يرغمه عدو. شعب الرب أسد، ليس من يوقفه، لا يرغمه عدو ولا يزلله. دم يسوع أخرجنا من تحت سلطان الظلام، نقلنا وفصلنا عن سلطان الشيطان. دم يسوع، دم يسوع أخرجنا من تحت سلطان الظلام، نقلنا وفصلنا عن سلطان الشيطان. عن سلطان، عن سلطان. شعب الرب يهتف عن سلطان، عن سلطان. قد صعد الفاتك، قد صعد الفاتك أمامك، نيرانه تحرق أعداءنا. قد صعد الفاتك أمامك، نيرانه تحرق أعداءنا. ملكنا يخرج للحرب، ملكنا يخرج للحرب، ملكنا عيون على كل غير موسيقى. هتاف النصرة، هتاف النصرة يملأ أفهانا، سياح القصرة بين أعداء. هتاف، هتاف النصرة يملأ أفهانا، سياح القصرة بين أعداء. هتاف النصرة يملأ أفهانا، سياح القصرة بين أعدائنا. أسوارهم تسكت في الأرض، أسوارهم تسكت في الأرض، تسكتوا وتشهدوا. أسوارهم تسكت، أسوارهم تسكتوا وتشهدوا لإله ما. قد صعد، قد صعد فاتكوا أمامنا، نيرانه تحرق أعدائنا. قد صعد فاتك أمامنا، نيرانه تحرق أعداءنا. ملكنا للحرب، ملكنا، ملكنا علي على كل الأرض، ملكنا علي على، ملكنا، ملكنا علي على كل الأرض. هللويا، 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 هللويا. ازاي افشل وانت الهي بقوة روحك ساكن فيا، وسط الظروف الصعبة وخوفي الا سلامك فايض فيا. ازاي افشل وانت الهي بقوة روحك ساكن فيا، وسط ظروف الصعبة وخوفي. ارفع ايدك ويعني ازاي افشل، ازاي افشل وانت الهي بقوة روحك ساكن فيا، وسط ظروف الصعبة وخوفي الاسلام فايد. ازاي افشل، ازاي افشل وانت الهي بقوة روحك ساكن فيا، خوفي الاسلام. عمري ما هفشل، عمري ما هفشل، كل من ساكن فيه دم يسوع. عمري ما هفشل، كل ما تيجي ماسك فيها اسم يسوع. عمري ما هفشل، كل ما نعمة ساكن فيها دم يسوع. عمري ما هفشل، كل ما تيجي ماسك فيها
هللويا. ازاي افشل وانت وعودك انساقت لا شماتك وانت لست في ظلمتي عدوتي لا شماتك. ازاي افشل وانت وعودك انساقت لا شماتك وانت لست في ظلمتي عدوتي لا شماتك. هفشل كل من نعم أنا ساكن فيها الدم يسوع. عمري هفشل كل ما تلك أنا ماكسب فيها. عمري لا هفشل. عمري هفشل كل من نعم أنا ساكن فيها الدم يسوع. عمري ما هفشل. هللويا. إزاي هفشل وإنت مليكي حارسني وعينك عليا كل لحظة كل طريق وحارستي. ازاي افشل وانت مليكي حارسني وعينك عليا لحظة بلحظة كل طريق وحاسس بيا. ازاي افشل كل ما النعمة ساكن في دم يسوع. عمري ما افشل كل ما ديك انا ماسك فيها باسم يسوع. عمري ما افشل كل ما النعمة ساكن في دم يسوع. عمري ما هفشل طول ما ديك ماسك فيها. هللويا. قبل ما نقول تاني العدد التاني اللي هو ازاي افشل وانت وعودك ان سقطت لا شماتة. قول الكلمات دي وانت شايف الروح القدس جواك بيشطب على كلمة فشل اتقالت على سنين. شوف جواك الروح القدس وانت بتقول الكلمات دي بيشطب كده على كل سنين في حياتك اتقالك انت فاشل او انت قلت على نفسك فاشل. تعالى النهاردة بإيمان قول ازاي افشل ولو فشلت لا شماتة. لا شماتة. العدو لن يشمت فيك. ده يكون ايمانك النهارده ان العدو اي افكار العدو بتجيلك قولك ده السنين اللي فاتت انت حصل فيها وحصل فيها والتجارب اللي حصلت والمحاولات اللي حصلت واللي حصل في بيتك واللي حصل في شغلك كل ده قوله النهاردة لا تشمتي بي يا عدواتي. العدو لن يشمت فينا. فقول الكلمات دي وانت بتشوف كده روح القدس حتى لو عايز تغمض عينك كده وهو بيشطب. انا شايف المشهد ده جوايا. روح القدس بيشطب على كل حقبة كده من الزمن اتقالك عليها انت فاشل او انت قلت عليها انت فاشل. روح القدس جاي بيشطب. يا رب اشكرك ان جاي بتشفي النفوس. يا رب اشكرك ان جاي بالروح يا رب القدس تصنع شفاء. يا رب تصنع شفاء من سنين. يا رب العدو امتلك بافكار الفشل. يا رب اشكرك انك تاتي بشفاء وحريه في اسم رب يسوع. يا رب تاتي بحريه يا رب للنفوس في اسم رب يسوع. هللويا. ازاي افشل وانت وعودك انساقت لا شماتة وجلست في ظلماتي يا عدواتي. ازاي افشل هفشل طول ما النعمة أنا ساكن فيها بدم يسوع. عمري ما هفشل طول ما تلك أنا ماسك فيها باسم يسوع. عمري ما هفشل طول ما النعمة أنا ساكن فيها. عمري ما هفشل طول ما ليك خير ورحمة يتبعاني. ازاي افشل وانت وعدني خير ورحمة يتبعاني. كل ماضية يا رب نعم. كل ماضية كل تطربني ركني ولم تنساني. ازاي افشل وانت وعدني ورحمة يتبعاني. كنت ضيا فمعذبني لم تتركني ولم تنساني. عمري ما افشل كل ما النعمة انا ساكن فيها دم يسوع. عمري ما افشل كل ما ديك انا ناسي فيها باسم يسوع. انا عمري ما افشل
عمري ما أفشل كل ما نام ساكن فيه دم يسوع. كل ما أديك ماسك فيه اسم يسوع. بعلن إيماني شايف إلهي للسلطان للسلطان. ومن أمامي ينيل جبالي بالإيمان. بعلن إيماني بعلن إيماني شايف إلهي للسلطان للسلطان للسلطان. ومن أمامي ينيل جبالي بالإيمان بالإيمان. أنا هفرح واهتف مجدلي مجدلي مجدلي. أنا أفرح واهتف مجدلي مجدلي مجدلي. هاليلويا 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 هاليلويا. تسبح للرب يعلى يعني وتانا معاه نغني بفرح للرب. نعم قلبي هيغني القديم ابتهاج وفرح يدركان انا حتى الصعاب. بعلن إيماني إلهي للسلطان للسلطان. ومن أمامي من الجبال بالإيمان بالإيمان. أنا أفرح وأهتف مجدلي مجدلي مجدلي. أنا أفرح وأهتف مجدلي. هاليلويا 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 هاليلويا. بعلن يسوع بعلن يسوع ملك واحد على كل على كل حياتي. هاليلويا. وبصوت الحمد راح اشهد له اثبت اثبت صلاتي. عمري وحياتي كل أهدافي للمسيح للمسيح. واليوم ما جيوه هستنى أشوفه في الأمجاد في الأمجاد. أنا فرحان بهتك مجدلي مجدلي مجدلي. أنا فرحان بهتك مجدلي مجدلي. موجة فرح في اسم رب يسوع. هاليلويا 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 هاليلويا. هنسبح تاني ونفرح. انا جوايا قوي رب عايز يجي ويفرح اشخاص. وعايزك الحق ان بيقول انه لما فرح وابتهاج يدركانك ايه اللي بيحصل؟ يهرب الحزن والتنهد. لو الحزن والتنهد بيهرب ببطء مفيش حاجه اسمها هرب ببطء صح. يهرب يهرب. يعني ينفع وانت واقف في حضور رب رب يجي بموجة فرح على حياتك ففي لحظة في لحظة كل حزن كل تناهد يهرب يهرب. ده الحق. فإحنا هنكمل نسبح ونفرح ونعلن حضور رب نعم بفرح علينا. وشوف جواك كده أي مشاعر فيها حزن فيها تناهد بتهرب بتهرب في حضور رب. أمين. هقدروا يلا يلا نسبح كده نعم ونغني ونفرح نعم بحضور الرب وعمل الرب في وسطينا. هاليلويا. يا رب نعم تصنع آيات وعجائب بمد يدك للشفاء وتصنع آيات وعجائب باسم فتاك القدوس يسوع. هاليلويا هاليلويا. بصوتي إلى الرب أصرخ أصرخ فيجيبني من جبلي قدسي. الرب الرب يجيبني. أما أنت أما أنت يا رب فترسلني مجدي ورفع رأسي. أما أنت يا رب فترسلني مجدي ورفع رأسي. وإله السلام هو إله السلام سيسحق سيسحق الشيطان سريع سيسحق باسم رب يسوع تحت أرجلنا. أما أنت أما أنت يا
يدي ورفع رأسي. أما أنت يا رب فارسلني مجدي ورفع رأسي. نزل علي لا يخاف قلبي، لا يخاف قلبي إن قامت علي. فأنا مطمئن. أما أنت يا رب فترسل لي مجدي ورفع رأسي. هللويا. أما أنت يا رب فترسل لي هللويا رفع رأسي. قلبي يفرح بالرب باسمي يعلن نصرتي. خلصني بذراعي أرنم. قلبي يفرح بالرب، قلبي يفرح بالرب باسمي يعلن نصرتي. أغنم أبتهج بخلاصه. ليس إله مثل الرب، ليس إله مثل الرب، ليس مثلك يا الله، ليس مثلك يا الله، ليس مثلك، ليس مثلك يا الله. نفسي تهتف للرب باسمي أعلن نصرتي. خلصني بإزرائيل أرنم بمجده. نفسي تهتف للرب أعلن نصرتي. هللويا. خلصني بإزرائيل أرنم بمجده. ليس إله مثل الرب، ليس إله مثل الرب، ليس إله مثل الرب، ليس مثلك الله، ليس مثلك الله، ليس مثلك، ليس مثلك الله، ليس مثلك الله. نفسي تهتف للرب، اهتف أعلن نصرتي. خلصني بإزرائيل أرنم بمجده. ليس إله مثل الرب، ليس إله مثل الرب، ليس إله مثل الرب، ليس مثلك، ليس مثلك الله، ليس مثلك الله. أوه غني، أوه غني بالروح. الرب القدير غبار في القتال إن شطى يده يهوى أمامه عاصف ونار أكينا. من هو هذا مالك المجد؟ الرب القدير غبار في القتال إن شطى يدنا يهوى سباؤوت أمامه عاصف. من هي عروس القارون أورشليم الجاهل السماء كجيش بألوية كجيش بألوية. من هي هذه عروس القارون أورشليم جديدة سماء نازلة. هللويا. من هو هذا؟
كل مجدي الرب القدير غفار في القتال من شطايا دوناي يا واسي بقول أمامه عاصف ونار أكلا أمامه عاصف ونار أكلا أمامه عاصف ونار أكلا أنت الرب المجد هللويا عظم أنا أنت الرب المجد أكتر مع الموسيقى كده عظم الملك نرقص مثل داود هللويا في الآيات صدقوا اهتفوا لله بصوت الابتهاج في الآيات صدقوا اهتفوا لله بصوت الابتهاج شاور على الرب لأن الرب لأن الرب لا إله ملك على كل الأرض قطع الشعوب احتفل بالملك صفقوا لله صفقوا بالآيات صفقوا اهتفوا لله بصوت الابتهاج بالآيات صفقوا اهتفوا لله بصوت الابتهاج لأن الرب لأن الرب إله عظيم ملك كبير على كل الأرض قطع الشعوب صفقوا من غير موسيقى بالأيادي بالأيادي صفقوا اهتفوا لله بصوت الابتهاج بالآياتي صفقوا اهتفوا لله بس افرح بالآياتي صفقوا بالآياتي صفقوا بصوت ابتهاج بالآياتي صفقوا اهتفوا لله بصوت مع الجيتار تعالوا نسبح بالجيتار انت الرب المجد مع الموسيقى نعزب الروح بالايادي بالايادي صفقوا اهتفوا لله بصوت الابتهاج بالايادي صفقوا اهتفوا لله بصوت الابتهاج سأهتف من كل القلب وأفرح أمام الرب أمام ملك الملوك ندخل دياره ندخل دياره بيته هللويا مغتسلي بتملي هللويا كيف هدى فالنا هيا شعب الرب له نصفق له نصفق بالأيد طعن ملكه في الأرض ملكا إلى أبا شعب الرب من مثلنا من مثلنا شعبا إلى هنا يسحق يسحق أنا تاني تاني سأهتف سأهتف من كل أفرحوا أمام الله أمام ملكا قولوا ندخل دياره ندخل دياره به هللويا نهتف بكل سلطان
رعب رعب للعدو له نصفك له نصفك بالأيد نعلن ملكه هللويا علو علو رايات النص هللويا غنوا بما بالإله قد قام قد قام غالبا هللويا صاح كل أعداء علو علو يسوع برنا يسوع برنا هاليلويا فادانا بدماء علو رايات علو رايات النص هاليلويا هاليلويا سحق الأعداء سحق الأعداء سحق الأعداء قول معايا قول معانا نعم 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 قد جاء الأقوى ينادي بالعدل قد جاء يخرج قد جاء الأقوى ينير الظلام يسوع المسيح يوحي العزة قد جاء الأقوى قد جاء الأقوى ينادي بالعدل يخرج من السجن قد جاء الأقوى ينير الظلام يسوع المسيح تعالوا نرفع ايدينا كلنا عزة هل تسلبوا من الجبار من الجبار غنيمة هل يفلتوا نبي المنصور وقوته عظيمة بإيمان نعم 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 هل تحيا هل تحيا بالعظام والجالسون في أرض الزهر هل يشرك هللويا هل يشرك عليه هل تحيا هل تحيا تنبأ يا ابن آدم هل تحيا قول بصوت عالي نعم عليه النور نعم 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 قد جاء الأقوى ينادي بالعدل قد جاء الأقوى يخرج من السجن قد جاء الأقوى يريد الظلام يسوع المسيح يحيي يحيي العظة قد جاء الأقوى قد جاء الأقوى عزة هاللويا تعالوا نحتفل بالرب امين يسوع ملك صح يسوع ملك تعالوا نهتف يسوع ملك هاللويا فيسوع ملك الملوك فيسوع فيسوع ملك الملوك هو رب الجنود أبواب الجحيم لن تقوى علينا اهتف فيسوع فيسوع ملك الملوك هو رب الجنود أبواب الجحيم لن تقوى علينا صوت واحد مع بعض إن الرب إن الرب يخرج جيش الرب احنا جيش الرب ايماننا ايماننا
يسحق عدوك. نركض نركض في موكب نهزم، ارفع ايدك زمجر زمجر نوزم غيره أمام عدوك. فيسوع ملك كل قلوبي ورب القلوب، أبواب الجحيم فيسوع ملك، فيسوع ملك كل قلوبي هو رب القلوب، أبواب نهجم نهجمو نهجمو بعد الاسم. ارفع صوتك، سلطان الحق ورعبنا ورعبنا ايه عدونا. نكسر نكسر افرح يا شعب الرب ونستلم. هللويا ونسترد ما سلبه عدوك. هللويا فيسوع ملك القلوب هو رب القلوب، أبواب الجحيم لن تقوى عليك. فيسوع فيسوع ملك الملوك ورب الجنود، أبواب الجحيم لن تقوى عليك. اهتف، أبواب الجحيم لن تقوى عليك. أبواب الجحيم لن تقوى علينا. اعلن كده، أبواب الجحيم لن تقوى علينا. هاللويا لرب، أشكرك. مكتوب إن نزل علي جيش لا يخاف قلبي، وإن قامت علي حرب في ذلك أنا مطمئن. هاللويا، اضرب المجد. أنا مطمئن، أنا مطمئن. فيسوع ملك الملوك ورب الجنود، أبواب الجحيم فتقوى عليك. فيسوع فيسوع ملك الملوك لم تقوى عليك. يسوع قام، يسوع قام حول الظلام إلى صبح والموت لحال عبودية والقيامة. لا يقدر إبليس أن يضعفنا، إبليس تحت أقدامنا للأبد، تحت أقدامنا إبليس تحت أقدامنا للأبد، تحت أقدامنا. مقربون مقربون يخرجون أرض لا عبودية. ارفع إيدك واعلن الرب أيامنا إبليس تحت أقدامنا للأبد، تحت أقدامنا هيا نعلي، هيا نعلي نهتف نغني لملك يسوع وسطنا رب الأرباب. رفع في المجد سلطانه على القرى، يسوع يسوع فوق أعدائنا للأبد، فوق أعدائنا
هللويا. فأعمال 16 وعدد 25 بيقول كده: ونحو نصف الليل كان بولس وسيلة يصليان وإيه؟ ويسبحان. إحنا لسه ما وصلناش نص الليل، حد مكمل لحد نص الليل؟ بس في حاجة غريبة بيقولوا: والمسجونون يسمعونهما، فحدث بغتة زلزلة عظيمة حتى تزعزعت أساسات السجن، فانفتحت في الحال الأبواب. الأبواب إيه؟ شايفينها؟ بصوا على الشاشة كده. الأبواب إيه؟ لا، في بعض الأبواب كلها. إيه ده؟ مش يعني مش الزنزانة بتاعت بولس وسيلة بس اللي اتفتحت، دي الأبواب إيه؟ كلها. طب كملوا. وإن فكت إيه؟ قيود الجميع. إيه ده؟ هو مش مفروض كان هما بيصلوا عشان هما بس اللي اتفكوا؟ وإحنا بنصلي وإحنا بنسبح في اسم الرب يسوع تسقط قيود الجميع باسم الرب يسوع. مش قيودي أنا لوحدي، لكن باسم الرب يسوع، في اسم الرب يسوع كل قيود الجميع تنفتح، الأبواب كلها. يلا تعالوا نصلي في اسم الرب يسوع، تنفتح الأبواب كلها باسم الرب يسوع، تفتح الأبواب باسم الرب يسوع، تفتح أبواب جديدة يا رب في التسبيح، وأبواب جديدة في اسم الرب يسوع، وتسقط قيود الجميع باسم الرب يسوع. نؤمن باسم الرب يسوع ان احنا بنصلي واحنا بنسبح باسم الرب يسوع تسقط قيود الجميع. مش قيودي انا لوحدي، لكن قيود الجميع، حتى اللي ما صلوش. المساجين كانوا بيسمعوا ما كانوش بيصلوا، لكن باسم الرب يسوع التسبيح اللي خارج منه باسم الرب يسوع يسقط اسوار باسم الرب يسوع، ويفك قيود باسم الرب يسوع. اي شخص دخل مقيد الى هذا الاجتماع واحنا بنسبح دلوقتي باسم الرب يسوع، حريه باسم الرب يسوع يا رب، حريه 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 الان، واحنا باسم الرب يسوع واحنا بنسبح. هللويا هللويا. تنفتح الابواب باسم الرب يسوع، ابواب جديده، بدايات جديده باسم الرب يسوع، بدايات جديدة. ارفع ايدك معايا باسم الرب يسوع. هاليلويا. او ريشكي تيري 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 ريشي. هاليلويا. ريكي شيري تي. هاليلويا. تنفتح الابواب باسم الرب يسوع. هاليلويا. ترتفع الأبواب دهرية، فيدخل ملك المجد مالكه. ترتفع الأبواب دهرية، يدخل فيدخل ملك المجد. من هو هذا مالك المجد؟ رب الجنود هو مالك المجد. من هو هذا مالك المجد؟ يسوع المسيح هو مالك. من هو؟ من هو هذا مالك المجد؟ رب الجنود هو مالك المجد. من هو هذا مالك المجد؟ يسوع. صوت عالي صوت عالي. ترتفع الأبواب الدهريات، ترتفع الأبواب الدهريات. يدخل ترتفع الأبواب، ترتفع الأبواب. صوت مع بعض كلنا. أوصلنا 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 ليسوع. أوصلنا أوصلنا لملك الملوك، ملك الملوك. أوصلنا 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 ليسوع. أوصلنا أوصلنا لملك الملوك، لملك الملوك. ورا الشيط كرالا الشيط. يلا ضع عينك على الرب باسم الرب يسوع ونصلي باسم الرب يسوع. أبواب في العمل تفتح باسم الرب يسوع، أبواب في العمل تفتح باسم الرب يسوع. وإحنا بنصلي وإحنا بنصلي الرب
او رشاتك رشاتك تكتا. طلع صوتك، ركز على الرب، ضع عينك على الرب باسم الرب يسوع. او شاتك رتك رتك تكتا شي. مرحبا هذا المكان، ماذا إلى باب السماء، مرحبا هذا المكان. ارفع صوتك يا إلهي، ملايكة وملايكة صعدة ونزلة، السماء سماء مفتوحة والسلم منصوب، وملايكة صعدة ونزلة ملايكة صعدة وملايكة صعدة ونزلة، السماء مفتوحة والسر ملايكة وملايكة صعدة ونزلة، والسماء مفتوحة والسر مكشوف، هذا المكان مرهب، هذا إلى باب السماء مرهب، هذا المكان هذا إلى باب السماء مرحبا، ارفع ايدك مرحبا هذا المكان، هذا إلى باب السماء مرحبا، هذا شوف بعينيك، هذا إلى باب ملايكة صعدة وملايكة صعدة ونزلة، والسماء مفتوحة والسلم منصوب، وملايكة صعدة ونزلة، والسماء مفتوحة والسلم منصوب، وملايكة صعدة ونزلة، فور الشيطة والسماء مفتوحة والسلم منصوب، فور الشيطة كده الشيطة كده الشيطة. يلا تعالوا نصلي، احنا جايين قدام الرب واحنا بنعبد الرب. المزمور اللي كان بيقول عليه جو، مزمور 29، بيبتدي قدموا للرب يا ابناء الله، قدموا للرب مجدا وعزا، يعني التسبيح اللي احنا بنعمله ده، قدموا للرب مجد اسمه، اسجدوا للرب في زينة مقدسة. وفي نقلة بتحصل في التسبيح، نرفع ايدينا كده باسم الرب يسوع، نقلة تحصل، صوت الرب على المياه، إله المجد أرعد، واحنا بنقدم للرب مجدا وعزا، واحنا بنسجد في زينة مقدسة في اسم الرب يسوع. يا رب عمل عميق بالروح القدس في هذا الاجتماع باسم الرب يسوع، يا رب عمل عميق بالروح القدس في هذا الاجتماع. ضع عينك على الرب باسم الرب يسوع، الرب فوق المياه الكثيرة، صوت الرب بالقوة، صوت الرب بالجلال، صوت الرب مكسر الأرز، ويكسر الرب أرز لبنان. يا رب عايزين عمل صوتك في هذا الاجتماع باسم الرب يسوع، اطلق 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 يا رب صوتك في هذا الاجتماع، الموجة بتاع صوتك في اسم الرب يسوع. يكسر الرب أرز لبنان، يلا واحنا بنقدم للرب مجدا وعزا، يأتي صوت الرب، هاليلويا، الصوت النبوي يمرح مثل عقب لبنان وسريون مثل فرير البقر الوحشي، صوت الرب يقضح له بنار، هاليلويا، صوت الرب يزلزل البرية،
يزلزل أساسات السجن، يزلزل الرب برية قادش، صوت الرب يولد الأيل ويكشف الوعور، وفي هيكله الكل قائل مجدا. المشاركة اللي جوايا انه صوت الرب بيعمل اللي احنا قريناه دلوقتي، لكن يجي في العهد الجديد يقول عن يوحنا انه ايه؟ صوت. يوحنا هو ايه؟ هو صوت. هو صوت الرب اللي بيعمل ولا صوتي انا؟ الرب عايز صوتك، الرب عايز يطلق صوته من خلالك، من خلال فتحة فمك، من خلال صلواتنا وتسبيحنا باسم الرب يسوع. الصوت اللي خارج مني باسم الرب يسوع يعمل كل اللي احنا قريناه، وانا بأطلق الصوت بإيمان، يطلع صوت في اسم الرب يسوع. يزلزل يزلزل يزلزل. بولس وسيلة هما يسبحان ويصليان، الصوت الخارج زلزل أساسات السجن، فتح مش بس بوابة الزنزانة بتاعتهم في اسم الرب يسوع. تعالوا نقف مع بعض، احنا جايين نعبد الرب، احنا هنا في محضر الرب. احنا تعالوا نقف، احنا ده جزء من ان احنا نقف. تعالوا نقف مع بعض تاني، قدموا للرب مجدا وعزا. احنا جايين نعمل ايه؟ جايين هاليلويا يا رب. نعم نعم باسم الرب يسوع. عمل عميق بالروح القدس في هذا الاجتماع، راحة الأشخاص تعبانين باسم الرب يسوع. هللويا يا رب. تسقط قيود باسم الرب يسوع من على الذهن، تسقط قيود باسم الرب يسوع، قيود حزن باسم الرب يسوع تسقط الآن باسم الرب يسوع، وتفتح أبواب باسم الرب يسوع، وتفتح أرحام. يلا نرفع إيدينا باسم الرب يسوع. إيليا كان صوت نبوي، وقف وقال، قال أن لا تمطر باسم الرب يسوع، فلم تمطر باسم الرب يسوع. يا رب أصواتنا لا تغلق. العدو عايز يعمل إيه؟ عايز يقفل فمك، عايز ما يطلعش صوتك، ما يطلعش صوتك باسم الرب يسوع. عايزين نهتف، هاللويا، عايزين نهتف أكتر. هيا نهتف أمام الرب، هاللويا، عايزين نهتف. وكل ما هنهتف الجبال هتتزعزع وهتتنقل وتجري أمامنا باسم الرب يسوع. يا رب نعم باسم الرب يسوع. أوه شتك لا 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 هاللويا. اسم الرب يسوع. غني بالروح. ورشاكا كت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 ك
نحمدك يا ربنا من أجل رحمتك. نحمدك يا ربنا من أجل رحمتك. نحمدك يا ربنا من أجل رحمتك. للأبد للأبد شعب الرب نحمدك. نحمدك يا ربنا أجل رحمتك. نحمدك يا ربنا أجل رحمتك.
نحمدك يا ربنا من أجل رحمتك للأبد للأبد. اكتب الرب سحق العدو، الرب سحق العدو، أشهر به ظفرا. أين أين شوكته يا موت؟ إسقام من بين أقواه شعب الرب. الرب سحق العدو أشهر به ظفرا. أين شوكتك يا موت؟ افرح إسقام من بين الأموال. نحمدك يا ربنا أجل رحمتك، نحمدك يا ربنا أجل رحمتك، نحمدك يا ربنا أجل رحمتك للأبد للأبد للأبد. صوت عالي. لا تشمتي لا تشمتي عدوتي إن سقطت وكم، لا تشمتي في الظلمة في الظلمة رب، لا تشمتي عدوتي فيسوع طهرني بدمي بدمي. لا تشمتي لا تشمتي عدوتي إن سقطت وكم، في الظلمة الرب نور فيسوع طهرني بدمي بدمي. عارفين الصوت عبارة عن موجة. الرب وهو بيكلمني عن الوقت ده قاعد يشرح لي شويه حاجات كالعاده، يعني بتبقى لي علاقه شويه بالفيزياء. الموجه، الصوت عباره عن موجات. صوت الرب ده الموجه، ده الحاجه اللي انا بستقبلها. يمكن مره قبل كده يعني اتكلمنا او دكتور ساره تحكى عن الراديو. عارفين الراديو ترانزستور؟ حد يعرف الراديو؟ حد سمع راديو؟ كلكم سمعت راديو؟ الراديو بيعمل ايه؟ بيستقبل الموجه بتاعه الراديو ويحولها لموجه لصوت. اللي الرب عايز يعمله معانا ان نلتقط الموجه بتاعه الروح، صوت الروح، النغمه. عارفين في فرق بين الكاسيت وبين الراديو؟ الكاسيت بيكرر، بيقعد يقول كلام بيكرر، كل اللي بيتحط جواه بيتكرر، مش بيلتقط موجة، مش مفيش حاجة من بره. باسم الرب يسوع كأن الرب عايز يعمل منا كده، مش مجرد حاجة عمالين بنردد بدون ما في حاجة جديدة، في موجة جديدة من الرب. احنا عايزين نعمل حاجة. الرب بيعمل في وسطينا أمر حقيقي. يعني وانا واقف في الاجتماع الرب عايز يعلمني اني ألتقط الموجة بتاعت الروح علشان أخرج صوت، وكأن أنا السماعة، أنا اللي هخرج الصوت، والصوت بتاعي ده اللي الرب عايز يستخدمه. لأنه محدش فينا حد دلوقتي إحنا قاعدين كده سامع أي حاجة ودانك بتلقط موجة الراديو، لا. بس أول ما هتحط الراديو، أول ما هتظبط الإشارة هتلتقط الموجة، هتلاقي الصوت جه. تقريبا اغلب الصلوات اللي قالها جو احنا ما قعدناش ما اتكلمناش ما رتبناش، بس تقريبا لانه هو واحد، لان المصدر واحد، الرب هو ملك في وسطينا. اول ما هتظبط الاشاره، اول ما هتظبط ودنك على الموجه هتلتقط، واللي خارج منك مش دايما اللي خارج بيعمل حاجه. ليه؟ لانه في مرات مش بيبقى وراها الصوت بتاع الرب، مش وراها الموجة بتاعت الرب. التقط من الرب، ضع عينك على الرب. أنا نفسي نعمل كده، إنه جميعا ضع عينك على الرب وقول يا رب أنا عايز في الدقائق الجاية دي التقط صوتك ليا.
يا رب ألتقط الموجة بتاعتي، أزبط يا رب المؤشر بتاعي على الموجة بتاع الروح القدس، على القناة بتاع الروح القدس. يا رب ألتقط صوتك، ألتقط صوتك ليا، عشان الصوت اللي خارج مني يفتح أبواب كتير باسم الرب يسوع. الصوت اللي خارج مني يبقى ليه تأثير، مش صوت عالي على الفاضي. يا رب مش عايزين أصواتنا عالية على الفاضي، لكن احنا عايزين أصواتنا اللي خارج مني بسلطان حقيقي بيفتح أبواب كتيرة باسم الرب يسوع. تعالوا نرفع ايدينا كلنا كده باسم الرب يسوع، تعالوا نوقف مع بعض ونرفع ايدينا، قول يا رب يلا انا عايز اكون صوت، بس صوت وراء جاي صوت من فوق، في التقاط لاشاره لموجه لصوت الرب واطلاق لهذا الصوت. هو ده الصوت النبوي. الصوت النبوي هو ايه؟ هو اللي جايب اللي فوق، جايب اللي في السماء على الارض. يا رب عايزين هذا الصوت اللي جاي من السماء على الأرض باسم الرب يسوع لا ينقطع باسم الرب يسوع. يا رب الموجة تعلى جدا في وسطنا، يا رب موجة الصوت الروح، يا رب صوت الروح يعلى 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 يا رب، وتكلم يا رب، تكلم أشخاص، كل واحد كل واحد إذا عايز كلمة من الرب ارفع إيدك دلوقتي. يا رب أنا هنا لأجل يا رب بداية جديدة، وكل حاجة بتعملها معايا اختبار بولس وسيلة كان بوابة لعبور ناس تاني، كل اللي الرب بيعمله معايا بيبقى بعد كده بقى بوابة الناس ينفع تعدي منها. اختبارك اللي الرب بيعمله معاك، الاختبار اللي بيعمله معاك بيبقى بوابة لعبور ناس تاني. ارفع ايدك كده باسم الرب يسوع، يا رب انا عايز اكون بوابة، لما استقبل الصوت، لما اسمع صوتك اطلق صوتك في وسطنا يا رب، اطلق صوتك في وسطنا يا رب، تعلى الموجه يا رب وكلنا نسمعك. الصوت اللي سمعته يدوب جبال جوايا باسم الرب يسوع، في اسم الرب يسوع. يا رب انت الملك في هذا الاجتماع، احنا كلنا مجتمعين حول الرب، حول الرب، حول الرب. هذا الاجتماع اجتماع لمجد الرب، احنا مجتمعين ليه؟ لاجل الرب. الرب هو العامل في هذا الاجتماع. اطلق صوتك، اطلق صوتك يا روح الله، علشان تخرج منا نغمة وصوت مرعب للعدو باسم الرب يسوع. انت يبقى صوتك مرعب للعدو، لو هو خارج هو نتيجة مش ترديد كلام. عارفين الكتاب بيقول كده انه ناس كتير هيقولوا باسمك تنبأنا، باسمك اخرجنا شيطان، قعدوا يقولوا، مش كل اللي بيقول يا رب يا رب صح، مش ترديد كلام، لكن ده في حاجه حصلت جوه الموجه دي، الموجه اللي بتزلزل، اللي بتكسر ارض لبنان، اللي ده لما بيخترقني، لما بيعمل حاجه جوايا، لما بيسمع حاجه جوايا، ساعتها الصوت اللي خارج مني يشفي كثيرين باسم الرب يسوع. يا رب باسم الرب يسوع، يا رب يسمع صوتك في وسطنا، يسمع صوتك في وسطنا، ونكون أصوات مش أصوات عالية على الفاضي، لكن نكون أصوات جايبة السماء على الأرض في اسم الرب يسوع. يا رب يلا يلا يا روح الله، يلا روح الله هب علينا، هب علينا يا روح الله، هب علينا يا روح الله، هب علينا يا روح الله. يعلو صوتك في ودنا باسم الرب يسوع،
صوت الطرب وصوت الفرح. هللويا ورشاكا تكرا لشيرا تشيكي تيري تشيرا لرشيرا لتكشيرا للا وربا تكشارا لشيرا. اوه يا رب نعم باسم الرب يسوع. هللويا شتكرا تكا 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 يلا يا روح الله عمل حقيقي بالروح القدس. يا روح الله صوتك يعمل انقاذ حقيقي. هللويا يا رب في اسم الرب يسوع. ورشك هاليلويا هاليلويا يا رب نعم باسم الرب يسوع. او رشكتك تكترتك او يا رب نعم نعم شكوف ظلمات بالنور. يسوع يملك الأبد فوق ظلمات الدهر. يسوع شمس البر شكوف ظلمات بالنور. يسوع يملك الأبد الملك ببهائه شكوف وسط بمجده. الملك ببهائه الشكوف والمالك الملك ببهائه الشكوف وصدق بمجده ساكن للأبد. القدوس اسمه كوكب صبح المنير ليالي ظلمة دعت يا نور ظلمة مدير. سلطان الظلمة قد أغليت كوكب الصبح المنير ليالي ظلمة دعت يا نور أبدي مدير. سلطان الظلمة قد أفتئت الملك ببهائه الشكوف وصدنا بمجده. الملك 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 ببهائه الشكوف وصدنا بمجده ساكن للأبد. هللويا. رب قال لأرميا كده في بداية دعوته
ده الرب يده ولمس فمي، وقال الرب ها قد جعلت كلامي في فمك. في مرة تاني الرب يقول لنا أرمية مثل فمي تكون، إن أخرجت الثمين من المرزول، إن رجعت أرجعك، وإن أخرجت الثمين من المرزول فمثل فمي تكون. قول يا رب يلا إلمس فمي باسم الرب يسوع. يا رب إلمس أفواه كثيرة يا رب، مليانة بكلمات الإحباط، بكلمات يأس يا رب، أفواه مش بتعرف تقول، مش بتعرف تنطق بمشيئتك، مش بتعرف تجيب اللي في السماء على الأرض. قول يا رب مس فمي الآن يا رب، علشان أبقى مثل فمي تكون. يا رب تعالى إلمس أفواهنا باسم الرب يسوع. يا رب إلمس أفواهنا باسم الرب يسوع. يا رب علشان المية اللي خارجة مني، الكلام اللي خارج مني يبقى مية للشفاء باسم الرب يسوع. يلا تعالوا نصلي باسم الرب يسوع. صلي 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 يا رب باسم الرب يسوع. أؤمن يا رب تيجي يا رب النهاردة وتعمل الأمور عميقة باسم الرب يسوع. تلمس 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 إلمس إلمس يا رب، زي ما لمست شفتي أشعية يا رب تلمس شفاه كثيرة باسم الرب يسوع. ممكن تبقى زي أشعية بتقول أنا نجس الشفتين، اللي طالع مني دايما مش اللي بحسب قلب الرب. يا رب باسم الرب يسوع إلمس شفاه كثيرة باسم الرب يسوع. إلمس شفاه كثيرة عشان اللي تطلع مني يا رب. أشعية كمل بقية دعوته من أشعية إصحاح 6 لآخر أشعية 66 صفر 66 وهو بيعلن اسمه كده النبي الإنجيلي، أعلن الإنجيل، هو اللي نطق واتكلم أكتر حد اتكلم عن الرب يسوع وعن ألامه هو أشعية. الرب عايز فمك، الرب عايز فمك، الرب عايز فمك، الرب عايز فمك باسم الرب يسوع. يلا يا رب هاليلويا ان رجعت. يلا يلا رب، يلا رب رجع كثيرين الليلة باسم الرب يسوع. المس افواه كثيرة باسم الرب يسوع علشان تنطق بالحق باسم الرب يسوع. نقي من الكذب يا رب اسم الرب يسوع. أنا راجع تاني وأظهر ملايين
الرب يسوع درب براشكي باسم الرب يسوع وخلي قلبي صوت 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 يرجع يعيش أرجع أرجع أتوب أنهض لأوم نضر أقوم أنسى معاك ضعفي وهقوم أنا هرجع لك من تاني أنا راجع لمكاني وين الأصوات وبنادي بإيماني وأغاني بكلامي وكلماتي يسوع هيهو الأسوار وبنادي أغاني تنماتي يسوع هيكون نور أغاني أمنت لذلك تكلمت يا رب نعم باسم الرب يسوع ننطق بكلمات يا رب الإيمان باسم الرب يسوع يلا نصلي قول يا رب باسم الرب يسوع يخرج من جوايا كلمات الإيمان باسم الرب يسوع آمنت لذلك تكلمت باسم الرب يسوع أول فعل ظهر بعد الامتلاء بالروح القدس التلاميذ عملوا إيه؟ طفقوا يتكلمون بألسنة جديدة باسم الرب يسوع ده الفعل الطبيعي إنه أول ما الموجة أول ما العمل الإلهي بينسكب جوانا بيخرج منك صوت بيخرج منك كلام بيخرج منك كلامك بيتغير النبع بيتغير فالمية بتبقى مية حلوة يا رب تعالى باسم الرب يسوع اشفي نبع باسم الرب يسوع رب تبقى مياه حلوة باسم الرب يسوع يا رب مياه صالحة للشرب يا رب يبقى اللي خارج مني مية حلوة مية عذبة بتشفي باسم الرب يسوع يلا يا رب اخلق واقع جديد الرب عايز فمك الرب عايز فمك عشان يخلق واقع جديد الرب كان ممكن يستخدم طرق كتير قوي عشان يخلق لكن هو استخدم الكلمة قال ليكن نور فكان نور الرب عايز يعلمك الرب عايز يعلمك ازاي تخلق الواقع اللي حواليك تخلق واقع مختلف بكلام بس مش كلام مش مجرد امنيات تعرفين الفرق بين اني ابقى بتمنى بقعد اقول حين صلت الصلاة دي لتبرح من أفواهكم الكلام العالي المستعلي لو أنا بقول كلام في مرات على الرب الرب عايز ينقي فمك علشان تنطق بواقع هو ورهولك هو حطه جواك حط إيدك على أعماقك كده قوله رب يا رب صوتك يعلى جوايا يا رب الصوت يعلى جوايا قوي واللي انت بتقوله لي جوايا لما اقول ليكن مش هقول يا رب ليكن نور لا الرب عايزك تبقى مثل فمي انت هتقول ليكن فيكن هذا عام السلطان الرب عايزنا نسترد السلطان السلطان ده هتستخدمه ازاي من غير فمك يا رب نقي أفواهنا علشان يستعلن السلطان مرة تاني باسم الرب يسوع عشان السلطان المضاعف يستعلن باسم الرب يسوع الرب عايز يلمس فمك الرب عايز يلمس فمك عشان اللي خارج وعايز صوته يعلى جواك صوت النغمة بتاعته تعلى جواك صوته يبقى هو أعلى من صوت الظروف ومن صوت الواقع ومن صوت
الحصار ومن صوت العدو باسم الرب يسوع. قول يا رب صوتك يبقى اعلى من صوت العدو في حياتي باسم الرب يسوع. صوتك يبقى اعلى من صوت المشكله. صوتك يبقى اعلى من صوت الاحتياج في حياتي باسم الرب يسوع. هاليلويا. صوتك يبقى صوت عالي عالي عالي. هاليلويا. يا رب صوتك يكسر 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 امور في اسم الرب يسوع. هو ليعلو صوتك يا رب فينا. ارفع ايدك قول يا رب يلا صوتك يعلى جدا في يومي. صوتك يعلى في اليوم. صوتك يعلى طول اليوم. مش بسمع بس صوتك في الاجتماع. يا رب صوتك يبقى هو الأقرب ليا. وهو ده اللي بيشكل اللي خارج مني. في اسم الرب يسوع. أفواه ممتلئة بالحق باسم الرب يسوع. أفواه بتنطق بالحق باسم الرب يسوع. المس المس يا رب المس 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 شفاه كثيرة يا رب علشان تأتي بالسماء على الأرض. المس يا رب المس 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 شفاه بجمر من مذبحك. المس شفاه يا رب. نعم يا رب المس شفاه علشان تجيب السماء على الأرض. المس الشفاه. الصوت اللي خارج مني يبقى صوت مرعب للعدو. صوتي مرعب للعدو. صوتي مرعب للعدو. صوت صارخ بيخلي العدو يصرخ. صوت صارخ بيخلي العدو يصرخ. أكون صوت صارخ والأرواح الشريرة تصرخ تصرخ تصرخ. هو صوت وعايزك صوت في اسم الرب يسوع. هو صوت وعايزك صوت يا رب. صوت وسط جيل. هاللويا. ولهرتفع على كل أرض مجدك مجدك. ارتفع له مع السماوات ولهرتفع على كل أرض مجدك مجدك. ارتفع يا الله ارتفع له مع السماوات ولارتفع كل أرضي مجدك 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 ملؤ كل الأرض مجدك ملؤ كل الأرض مجدك ملؤ كل الأرض مجدك ملؤ كل الأرض مجدك مجدك ملؤ كل الأرض. مستحق مستحق أن تكسو كل ركبة ويعترف كل لسان أنك وحدك الإله أنك وحدك الإله. مستحق أن تكسو كل ركبة
ما يعترف كل لسان أنك لك الإله، أنك لك الإله. ارتفع له ما على السماوات ويرتفع كل الأرض مجدك، مجدك ارتفع له ما على السماوات مجدك، مجدك. يلا نصلي في اسم الرب يسوع، حرية للأفواه في اسم الرب يسوع، المقيدة بالكذب باسم الرب يسوع، حرية للأفواه المقيدة بالخوف باسم الرب يسوع. بتقول أنا بخاف أتكلم، بخاف أطلع على اللي جوايا، بخاف أقول في اسم الرب يسوع. حرية الآن باسم الرب يسوع، حرية، حرية، حرية للأفواه باسم الرب يسوع، حرية، حرية يا رب، حرية الآن باسم الرب يسوع. إلمس يا رب كل شفاه محتاجة لمسها باسم الرب يسوع، إلمس يا رب شفاه باسم الرب يسوع. حرية من الخوف باسم الرب يسوع، حرية مني، مش بعرف أعبر، مش بعرف أتكلم، وإبليس مقيدني في الدائرة دي باسم الرب يسوع. حرية، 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 حرية. ونحن نصلي ونسبح تنفك قيود الجميع باسم الرب يسوع، وتنفتح الأبواب باسم الرب يسوع. أوه. يتسع فمي على أعدائي باسم الرب يسوع، في اسم الرب يسوع. كل أفواه العدو ضيقها وحاول يقفلها، العدو في مرات حاول يكتم صوتك ويكتم صوتك. يتسع فمي على أعدائي باسم الرب يسوع، يتسع فمي على أعدائي. أستأذن كل اللي قاعد، إحنا بنعمل حاجة حقيقية، تجاوب مع حضور الرب علشان الرب يتجاوب يعمل حاجة. إحنا مش بن في اسم الرب يسوع، في اسم الرب يسوع كل أصوات تسقط في اسم الرب يسوع، كل أصوات تدين، كل أصوات انحصار في اسم الرب يسوع. أور الشكة كرل الشير تكيري كتير. هاللويا. الرب عايز دول اتنين، بولس وسيلة دول كانوا اتنين. احنا عايزين تسبيحنا لو خارج من نغمة الروح، احنا كام؟ الرب عايز يستخدمنا، الرب عايز تسبيحنا، الرب منتظر الصوت اللي خارج مني. يلا باسم الرب يسوع، حرية، حرية، علشان نسبح تسبيح باسم الرب يسوع، يهدم مملكة الظلمة باسم الرب يسوع، في اسم الرب يسوع. قول له رب يلا ابمس فمي يا رب علشان التسبيح اللي خارج مني. هاللويا، هاللويا. يفتح أبواب باسم الرب يسوع، أغلقها العدو باسم الرب يسوع، تفتح سجون باسم الرب يسوع، تفتح سجون باسم الرب يسوع،
حرية من الفردية والانحصار في النفس باسم الرب يسوع. لا أحيا لذاتي، أحيا صوت لأجل الرب. قول قولي كده، أحيا صوت لأجل الرب، صوت لأجل الرب. هاليلويا هاليلويا. وكل ما العدو يحاول يقفل صوتي، كل ما العدو يحاول يحط ايده على بقي باسم الرب يسوع هيعلو صوتي. ارفع صوتك، ارفع صوتك، ارفع اي صوتك لأجل الرب. صوت لأجل الرب، صوت لأجل الرب. هاليلويا هاليلويا هاليلويا. عظم الرب. هاليلويا. صعد الفتيك أمامنا، نيرانه تعرف أعدانا. قد صعد الفتيك أمامنا، نيرانه تعرف أعدانا. ملكنا يخرج للحرب، ملكنا يخرج للحرب، ملكنا علي على كل الأرض. هتاف هتاف النصرة يملأ أفوانا، سلاح القسرة بين أعدائنا. هتاف النصرة يملأ أفوانا، سلاح القسرة بين أعدائنا. أسوارهم تسقط للأرض، أسوارهم تسقط للأرض. تسقطوا وتشهدون إله. قد صعد الفاتك، قد صعد الفاتك أمامنا، نيرانه تعرق أعدائنا. قد صعد الفاتك أمامنا، نيرانه تعرق أعدائنا. ملكنا يخرج للحرب، ملكنا يخرج للحرب، ملكنا علينا على كل. نحن نبغض، نحن نبغض كل أعدائك. نريد أن يمتد أنا ملكك. نحن نبغض كل أعدائك. نريد أن يمتد وراءك، وراءك نخرج للحرب، وراءك نخرج للحرب، وراءك نسبح بك. هتاف النصرة يمنع أفوانا، سياح القسرة بين أعدائنا. هتاف النصرة يمنع أفوانا، سياح القسرة بين أعدائنا. أسوارا تسقط للأرض، أسوارا تسقط للأرض. تسقطوا تسقطوا وتشهدون إلى الماء. قد صعد قد صعد الفاتك أمامنا، نيرانه تحرق أعدائنا. قد صعد الفاتك أمامنا، تحرق أعدائنا. ملكنا ملكنا. شعب رب يهتف علي وعلى. هللويا. ومهما تكون حسينة نحتوي يا أسوار، ومهما تكون قدراتي واسكن في لهجة النار. ومهما تكون حسينة نحتوي يا أسوار، ومهما تكون قدراتي واسكن في لهجة. رفعي رفعي رايات الغلبة وعلى الانتصار. أعظم المنتصرين، أعظم المنتصرين. هنلف احنا، هنلف احنا حواليك وننسى كل عيان. هنلف احنا حواليك وننسى كل عيان، ونهتف باسم ملكنا ونشوف تحت الأقدام. تحت الأقدام من جازة مهما زمان. أعظم المنتصرين، أعظم المنتصرين. لغرورك دوا، لغرورك دوا يفضل وعناد مش هينو. لغرورك دوا يفضل وعناد مش هينو. هيجيلك يوم قولها تاني. لا
لغرورك دوا لغرورك دوا افضل وانا مش هيجيلك ولا تاني لغرورك لغرور دوا افضل وانا مش هيلو هيجيلك يوم وهتقعي اكيد راح يجلو وجنودك تهرب خايفه مهدوك اعظم المنتصري احنا اعظم منتصري قولها مهما تكوني ومهما تكوني عزينا راح تقعي يا اسوا ومهما ومهما تكوني حسينة راح تغير أسوأ ومهما تكون قدراتي واسكن فينا جبار رفعي راية الغلبة وعلى الانتصار أعظم المنتصرين إحنا هللويا اضرب المجد هللويا عظم الملك هللويا ومهما تكوني حزينة راح تغير أسوار ومهما تكون قدراتي واسكن في لهجة بار ومهما تكوني حزينة راح تغير أسوار ومهما تكون قدراتي واسكن في لهجة بار رفعي راية الغلبة وعلى الانتصار أعظم المنتصرين أعظم المنتصرين إحنا بيسوع البار هاللويا يلا في الوقت الأخير من هذا الاجتماع يلا رب قول يا رب يلا دربني إني أطلق الصوت بتاعي يلا تعالوا كلنا كده افتح فمك باسم الرب يسوع وكل امر الرب كلمك عنه والعدو كانه كان قافل عليك كانه مش عايزك تقول ومش عايزك تتكلم بيه باسم الرب يسوع افتح فمك باسم الرب يسوع افتح فمك باسم الرب يسوع انطق على الواقع انطق على البيت انطق على اولادك انطق على حياتك باسم الرب يسوع كل وعود الرب اتكلم بيها باسم الرب يسوع انت باسم الرب يسوع ليكن ليكن وفرة باسم الرب يسوع انت عكس ما العدو بيقول باسم الرب يسوع العدو بيقول ايه هزيمة قول باسم الرب يسوع ليكن انتصار اعلن الحق لو مش جواك حاجة ينفع تستخدم الكلمة انطق الحق اعلن المشيئة لو مفيش ريمة جواك يعني مفيش كلمة خاصة الرب وضعها دلوقتي ينفع تستخدم اللوجوس الكلمة العامة استخدم الحق واعلن الحق على حياتك باسم الرب يسوع شفاء باسم الرب يسوع لو في تعب قول باسم الرب يسوع شفاء باسم الرب يسوع شفاء باسم الرب يسوع هللويا لا للضعف باسم الرب يسوع اقوياء هللويا اعلن باسم الرب يسوع لا رجوع للوراء باسم الرب يسوع قول باسم الرب يسوع في الارتفاع هللويا في الارتفاع لا توهان باسم الرب يسوع ايه اللي حصل معاك حاسس بتشويش قول باسم الرب يسوع تركيز جديد باسم الرب يسوع هللويا انت قولي باسم الرب يسوع انت على الشغل انت على البيت انت على خدمتك باسم الرب يسوع هللويا النور يضيء في الظلمة هللويا والظلمة لا تدركنا باسم الرب يسوع هللويا شكتا كتيري كشك كتيري كتيري هللويا
عظم الرب. هللويا هللويا. ظهر انتصارنا ظهر انتصارنا ظهرا لك العادي قد بات والثاني المستهزئ. نعلن انتصارنا ظهرا لك العادي قد بات والثاني المستهزئ. نعلن انتصارنا ظهرا لك العادي قد بات والثاني قد بات والثاني المستهزئ. نعلن انتصارنا ظهرا لك العادي قد بات وفاني المستهزئ وفاني المستهزئ. فرح في أرضنا رقص واحتفاء يعلو صوت سبحنا شكرا وفرح في أرضنا فرح في أرضنا رقص واحتفاء يالو يالو صوت سبحنا شكرا بصوت عالي نرفع رؤوسنا نرفع رؤوسنا أمام عدونا نملك على أرضنا نعلن يسوع نار انتصارنا نار انتصارنا قهارا لنا كان العادي قد فات باسم يسوع باسم الرب يسوع قهارا العادي قد فات وفاني المستهزئ وفاني المستهزئ فرح في أرضنا رقص واحتفاء يا نور صوت سبحنا شكرا واحتفاء فرح فرح في أرضنا رقص واحتفاء يا نور صوت سبحنا شكرا واحتفاء نرفع نرفع رؤوسنا أمام عدونا نملك على أرضنا نعلن يسوع ملكا نعلن يسوع ارفع ايدك نعلن يسوع نعلن يسوع نعلن يسوع ملكا ملكا إن كان الرب معنا هللويا إن كان الرب معنا فمن يقوم علينا إن كان الرب معنا ممن إذن أخاف إن كان الرب معنا فمن يقوم علينا إن كان الرب معنا ممن إذن أخاف أنت عظيم رب قدير لا يستحيل عليك أمرك أنت تحامي تعفو كي ليس مثلك أنت عظيم أنت عظيم اهتم لا يستحيل هللويا أنت تحامي أنت ليس مثلك من أجلي توبخ من أجل تواب ملوك ارفع ايدك تسد تسد أفواه الأسود من مثلك من مثلك يسكت يسكت من حول ملوك باسم الرب إلي إلي لا يقربون من مثلك من مثلك شعب الرب يهتف إن كان الرب معنا إن كان الرب معنا فمن يقوم علينا إن كان الرب معنا ممن إذن أخاف إن كان الرب معنا
فمن يقوم علينا إن كان الرب معنا من مركز أخاه. اهتف اهتف اوه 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 غادي بالروح اوه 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 اوه. هللويا هللويا. وكان في اسود فتح بقها عليك في اسم الرب يسوع، تسد افواه الاسود، تكم شفاه المتكلمين بالكذب، تسد باسم الرب يسوع. احكم، افتح فمك واحكم على العدو باسم الرب يسوع، انه افواه المتكلمين بالكذب ده الايه، ده ارواح الشريره اللي بتتكلم بالكذب على حياتي باسم الرب يسوع، تسد باسم الرب يسوع. احكم على العدو انه كل كلام قالوا العدو على حياتك، على حياتك باسم الرب يسوع، تسد افواه المتكلمين بالكذب. هاللويا هاللويا. تسد افواه الاسود باسم الرب يسوع. هاللويا هاللويا. ورشيكا تكا شكا تكا تكا رشاتا كا تكا شكا تكا شيت كيري تكيري تكيري. هاللويا هاللويا. بوش كيري تكيري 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 كيري. هاللويا. تصمت اصوات الشكايه باسم الرب يسوع. كل اصوات العدو على حياتي تسقط باسم الرب يسوع، تصمت اسم الرب يسوع. هللويا هللويا. غني بالروح غني بالروح. هللويا هللويا هللويا. الروح عنده من الحق كتير جدا انه يقنعك، انه يقنعك ان نطقك صوتك كلامك مهم. يعني الايات عماله تخرج جوايا، بمجد ملكك ينطقون، بجبروتك يتكلمون، يحمدك يا رب كل أعمالك، يباركك أتقياءك، بمجد ملكك ينطقون وبجبروتك يتكلمون، ليعرفوا بني آدم قدرتك ومجد جلال ملكك. هللويا. في مزمور تاني يقول تنويهات الله في أفواههم وسيف ذو حدين في يدهم. هاللويا يا رب. نعم افواهنا مزعجه للعدو، الكلام اللي خارج مني مرعب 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 مرعب، بيرتعب العدو لما بفتح فمي، لانه عارف انه في قضاء، في تنويهات، ده احكام. يا رب نعم باسم الرب يسوع. يا رب المس افواه شعبك باسم الرب يسوع عشان تمتلئ باحكام على العدو،
في اسم الرب يسوع، ليعرفوا بني آدم قدرتك ومجد جلال. يلا رب انطق بينا وفينا باسم الرب يسوع. هاليلويا هاليلويا. تنويهات، احكام، املا افواهنا رب بالحق، املا افواهنا باسم الرب يسوع. والحزن الى الخارج باسم الرب يسوع، اي حزن، اي ارواح حزن الى الخارج باسم الرب يسوع. نعم نعلن باسم الرب يسوع، واحنا بنصلي وبنسبح تسقط قيود الجميع باسم الرب يسوع، تنفك قيود الجميع، تنفتح الابواب باسم الرب يسوع. واحنا بنسبح واحنا بنصلي واحنا بنفتح افواهنا باسم الرب يسوع، نعلن قضاء على العدو، قضاء على مملكه الظلمه باسم الرب يسوع. هللويا. اور الشاكه كرت شيرتي هللويا. الرب يعمل معنا فصعدا، رب الجنود يأمن نادى الشعب، جيش الإيمان رب الجنود يقود أجناد الشعب، نعلن سلطان جيش الإيمان منتصرا في الحرب، أقوى والنعيم لا تقوى لا تقوى، أقوى والنعيم لا تقوى علينا، أقوى والنعيم لا تقوى لا تقوى، أقوى والنعيم لن تقوى علينا. يسوع داس الشيطان أين شوكات المولي، حطم أسوار عبر أبواب ورد كل سبي، يسوع داس الشيطان أين شوكات المولي، باسم الرب يسوع حطم أسوار كل سبي، أبواب الجحيم لن تقوى لن تقوى، أبواب الجحيم لن تقوى علينا، لن تقوى لن تقوى، أبواب الجحيم لن تقوى علينا، ونخرج ونكسر. الرب يعمل معنا يخلص يحرر يشفي يقيم الموتى، ونخرج هللويا ونكسر. الرب يعمل معنا يخلص يحرر هللويا يشفي يقيم الموتى، والجحيم لن تقوى لن تقوى، كل جحيم لن تقوى علينا، كل جحيم لن تقوى لن تقوى، كل جحيم لن تقوى علينا، لن تقوى علينا، لن تقوى علينا، لن تقوى علينا. هللويا هللويا. ندي المجد للرب. هللويا هللويا. يا رب وصوتك يزداد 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 في اسم الرب يسوع في وسطنا. يا رب صوتك يعلى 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 في اسم الرب يسوع. هللويا. وصوتك يا رب يهدم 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 في مملكة الظلمة باسم الرب يسوع. نعلن إيماننا كده باسم الرب يسوع، إنه صوت الرب ما تكونش زي في وقت من الأوقات كده تقال إنه
كلمة الرب عزيزة، لا، في اسم الرب يسوع يأتي الرب بالصوت النبوي. صموئيل اللي عمل مدرسة الأنبياء، النبي الرائي، قول يا رب في اسم الرب يسوع صوتك يزداد يزداد يزداد. عاد الرب يتراءى في شيلوه، قول يا رب يلا تعالى عود يا رب مرة تاني، تراءى في أرض حياتي باسم الرب يسوع، وصوتك ينهي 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 كل تجبر للعدو في حياتي باسم الرب يسوع. صوتك يعمل نهاية باسم الرب يسوع. صوت الرب بالقوة يا رب، صوتك يعمل نهاية للعدو. صوتك يا رب يعمل حرية عميقة باسم الرب يسوع. صوتك يفك في اسم الرب يسوع. أوه يا رب، استسلم للرب، ضع عينك على الرب في اللحظات دي. اعمل فينا بالروح يا روح الله، اعمل فينا بالروح القدس. صوت الرب على المياه يعني حركة، الرب متحرك يا رب، تحرك في وسطنا باسم الرب يسوع. تمم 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 كل عمل انت عايز تعمله الليلة في اسم الرب يسوع. قول يا رب تمم تمم. هاللويا. الكلمة في اسم الرب يسوع يكمل العمل في اسم الرب يسوع. يسوع يكمل العمل باسم الرب يسوع. تمم عملك فينا دي يا رب، تمم تمم تمم. قول رب نعم باسم الرب يسوع، تمم عملك فيا الليلة في اسم الرب يسوع. صوتك يشفي يحرر يفكني باسم الرب يسوع. صوتك يفرحني. صوت الرب بالقوة، يعني لما صوت الرب ينسكب جوايا، أول ما أسمع صوت الرب في قوة بتحصل جوايا، قوة الإعلان. أول ما بسمع صوت الرب في أمر معين في قوة بتنسكب جوايا ما كانتش موجودة. لأن في صوته هو بينسكب. قول يا رب يلا صوتك بالقوة في حياتي باسم الرب يسوع. شدد يا رب بالقوة يا رب، صوتك يجي علينا بقوة جديدة باسم الرب يسوع. يا رب أؤمن بدايات جديدة في هذا الاجتماع باسم الرب يسوع. نرفع ايدينا كده وبإيمان هذه كلمة بالإيمان نطلقها. يا رب بداية، بداية جديدة باسم الرب يسوع. يا رب بداية جديدة باسم الرب يسوع، بداية جديدة باسم الرب يسوع. نعلن بإيمان باسم الرب يسوع يا رب بداية في حياة أشخاص باسم الرب يسوع. يا رب بداية جديدة تطلقها يا رب في حياة أشخاص في هذا الاجتماع باسم الرب يسوع. بداية جديدة باسم الرب يسوع. لن أعود للوراء، لن أرجع كما كنت باسم الرب يسوع. بداية جديدة باسم الرب يسوع. صوتك يعمل بداية جديدة باسم الرب يسوع. في البدء كان الكلمة. يا رب نعم باسم الرب يسوع.
في كل بداية أنت الألف والياء باسم الرب يسوع. أؤمن يا رب في كل بداية، استلم بداية جديدة الآن من إيد الرب في اسم الرب يسوع، بداية جديدة باسم الرب يسوع، لأمور جديدة باسم الرب يسوع. الرب عايز يسلمها لنا في اسم الرب يسوع. بداية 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 قوة يا رب، بداية قوية باسم الرب يسوع، بدايات قوية باسم الرب يسوع، بدايات قوية باسم الرب يسوع، ولادات، صوت الرب يولد الإيل يا رب. نعم الحاجات اللي الولادة اللي متعسرة صوتك يا رب يولدها باسم الرب يسوع، صوت الرب يولد الإيل يا رب. ولادات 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 جديدة باسم الرب يسوع. ولادة يعني ايه؟ يعني حياة جديدة، يعني انسان جديد باسم الرب يسوع. ولادة جديدة بالروح القدس، صوت الرب يعمل ولادة جديدة باسم الرب يسوع. تولد امور ما كانتش موجودة في حياتي بس تبقى موجودة، صوت الرب يولد يولد يولد. أؤمن يا رب هذه الكلمة لهذا الاجتماع يا رب، بدايات جديدة باسم الرب يسوع. ارفع ايدك واستلم من ايد الرب، ارفع ايدك بإيمان والتقط من ايد الرب بداية جديدة، بداية جديدة في حياتك، بداية جديدة لسماعك لصوت الرب، بداية جديدة انه ودنك تسمع صوت الرب في مستوى مختلف. حتى لو كنت بتسمع صوت الرب قبل كده بس رب عايز يسمعك صوته في مستوى أعلى، في مستوى مختلف. في اسم الرب يسوع. يا رب وراحة عميقة تسكبها فينا في اسم الرب يسوع. راحة يا رب، راحة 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 لأي حد متعب في اسم الرب يسوع جاء إلى هذا الاجتماع يا رب، يتقابل مع صوتك فصوتك يعمل يهدي كل دوشة باسم الرب يسوع، كل صوت دوشة باسم الرب يسوع، صوت الرب يسكت الأصوات العالية في اسم الرب يسوع. اعلن إيمانك، ارفع إيدك وقول يا رب بتحد بتحد بيك يا رب، لأجل أنه كل أصوات دوشة كل أصوات ضغط عليا صوتك تهدأ كل أصوات باسم الرب يسوع. هاللويا. من صوت مياه يا رب، مياهك تغمر هذا الاجتماع في اسم الرب يسوع. هاللويا. انت البدايه يا رب، انت النهايه. هاليلويا. غريبه انه الرب يقول عن نفسه انه هو النهايه، لكن هو ينفع يقف يعمل نهايه في زمن وبدايه لزمن جديد. هو اللي بيعرف يعمل نهايات، زي ما بيعرف يعمل البدايات الجديده بيعرف يعمل نهايه لزمن في اسم الرب يسوع. يضع الرب نهاية لزمن وبداية لزمن جديد في اسم الرب يسوع، في اسم الرب يسوع يا رب، باسم الرب يسوع
يا رب قوة، قوة صوتك تعمل نهاية وبداية باسم الرب يسوع. أمين. في اسم الرب يسوع تعالوا نوقف كده وإحنا بنختم هذا الاجتماع، نسبح الرب. هاللويا. الألف والياء سوف يبقى لنا. هاللويا. هو سوف يبقى لنا البدايات، كل بداية فيه. هاللويا. في اسم الرب يسوع. تعالوا كلنا ونسبح الرب بالكلمات دي. استمتع. هللويا هللويا. انت قائدنا يسوع البار، دفعي رجانا باستمرار. انت قائدنا يسوع البار، دفعي رجانا باستمرار. من ايه من ايه نرهب او نحتار؟ نحن في سترك تحتي قلبين قلبي احنا بك قلبين. احنا جيوش المبكي قلبين قلبين احنا بك قلبين. احنا جيوش المبكي مش ممكن تقدر علينا اي صعب واحنا عابرين اي صعب واحنا. هللويا شعب الرب افرح مهما ابليس. هللويا. مهما ابليس حربه دوره بالقوه تعب وشرور. مهما ابليس حربه. ارفع ايدك تعالوا نرفع ايدينا. نمشي في موكب نمشي في موكب نصل فادي نغلب نغلب شر بدم قلبين قلبي احنا بك قلبين. احنا جيوش المهدي قلبين قلبين احنا بك قلبين. احنا جيوش المهدي مش ممكن تقدر علينا اي صعب واحنا عابرين اي صعب واحنا عايزين نفرح.